مرحبا. مرحبا في الجنة، شاك لاباس بخير؟ Ça va بخير الحمد لله، انت لاباس؟ والله غير الحمد لله. شكون هذا اللي صمم بكم اللي حذاك؟ قول ياسين. قول اصاحبي. شكون اللي حذاك؟ كاين واحد الثالث طلع ولا لا؟ كاينه وحده كانت اسمها المصيبة، بالك اكرام. لا كاين واحد خلاف ولا ما كانش؟ كاين compte خلاف. Normalement مرحبا بكم، التحقوا بنا زوج خلاف، تحياتنا HS deuxième، مانيش عارف شكون، راه غير القلوبه هذاك. كيف حوالكم غاشي ياسين؟ راهم ساكسين، مانيش عارف علاش ساكسين. يا خويا اللي يطلع يهدر، اللي يطلع يشد بلاصة. واحد بوكسا كي تصلع على بالك، والله مش كوراجاو بك اصاحبي. فهمت؟ ولا يبغوك صاحبي والله. ربي يحفظهم ويحفظك. صافي soyez bienvenue، مرحبا بك معنا. شكون؟ راني كنقرا في les commentaires. شكون طلع؟ شكون؟ كاين زوج، كاين وحده وكاينه بالك deuxième، بالك وحده، راهم زوج بنات normalement. وعليكم السلام. شو اسمه؟ Travail, d'accord, ça joue, pas de souci. راه طالع واحد خلاف SS هذا مانيش عارف شكون. واش محمد؟ وعليكم السلام لوجين. ما طلعش محمد، ما طلعش، مانيش عارف علاه، راه مهبطو. ربي يحفظك سندس. وعليكم السلام، مرحبا مرحبا. الحمد لله، الله الحمد لله، خير منكم هذه الساعة. أنا خير بكم. شاك شي لاباس؟ نوال مرحبا بك. الحمد لله بخير. تحياتنا سيدي. لينا مينوشة، ادخلي الرابط هذا الرابط دوك طلعي. السلوم السلوم السلوم. نوال الاسم، حسب الاسم تاعك، الصوت تاعك راه ماشي واضح. دابا مزيان؟ دابا مزيان، دابا مزيان مليح. ياسين واخا دابا لبس له جلابه. هذا وقت جلابه دابا. واخا دابا لبس له جلابه. Ça va الحمد لله. فيها بزز عليك دوكا ياسين. كيفاش؟ انا عاد لبسيها بزز عليك جلابه. تخرج عليه، تخرج عليه، تخرج عليه، ما شفتها. لا لا ما تخرجش عليا جلابه. ياسين في بالي بركت. ايه الرابط هذاك. لا لا مراد راك طلع في الجماعة تو ما طلعش، وانت على ما طلعش مراد، تقول لهم اطلع اطلعوا، وانا تو ما طلعش. طلعوا مراد طلعوا. البارحة حنا زوجنا ياسين. شنو زوجوني؟ ايوا ياسين ياسين وخويا ياسين، شكون مرتك هذه الاولى ولا الثانية ولا الثالثة؟ شكون هذه؟ شنو بين زوج نصلي ولا كيفاش؟ شوفوا كيفاش. طيب نوال شكون العروسة؟ موسى. قلت له سقسينا على ياسين، قلت له ما دارش live، قال لك ما عرفتش وين راه، قلت له راه تزوج ما غاديش يفتح live دابا منها وجاي. وعليكم السلام كمال. وعليكم السلام، تحياتي لكم جميعا. وعليكم السلام لجين. ديرتي امين، اطلع امين، اطلع اطلع يا امين، اطلع. هاي ياسين، ياسين راه شو ياسين، لا مراة لا زوج، الشتا جاية البرد، كاش ما دبروا المراة في هذا الوقت. هو موسى انا نقدر نجوز الشتا وحدي normal. فهمت؟ انا موالف وحدي، موالف صاحبي. فهمت؟ والفه والف. بصح على بالي انا شوف موسى، انا اخي. يا اخي كي يتزوج هذاك ما راح يسميوه شهر العسل. ها. انا ها. نزيد عقب عام. عامة. عام يا خويا نفواياجي كل شهر. هذا كل شيء في بالي. وجهك انت راك تقول، مادام راك تقول عام وما على باليش 10 مع 20، يظهر لي 15 يوم تكوبي كلش. لا لا، غير سمانه نكري في جيجل. موسى موسى. هلا هلا. دابا انت راك مدبر على راسك، علاش كضحك على ياسين ياك؟ اه. راك مزوج، انت مزوج، علاش كضحك على ياسين؟ لا كتضحك على ياسين. هي ياسين هي ما فهمتيش. ياسين عنده زوز، واحدة راهي في جيجل، واحدة راهي في تمراست. الله مسكين. والصحراء. الصيف يطلع الجيجل، الشتاء يهبط تمراست، الشتاء يهبط تمراست. والله راهي حكمك ياسين. سما موسى مازال تونس والمغرب باش نديروا الاتحاد العربي. لا لا صحيت. واش رايك؟ فكرة مليحة. مازال تونس المغاربي، الاتحاد العربي، الاتحاد المغاربي، الاتحاد المغاربي، الاتحاد المغاربي يا سيدي. موسى هلا، انت شنو رايك؟ انت شنو رايك دابا؟ نقول لك bonne nuit، ربي يهنيك. معليش متزوج معاه يبدا تبارك. لا لا مش متزوج. وراه اتحاد هذا دوك اتحاد سندس ولا الغول، ولا سندس ولا الغول. وعليكم السلام اللي دخل. او سي ليلى، تحياتي لك، soyez bienvenue عندنا غربه يا سيدي. ها ما يدخلوش الرابط، وكيفاش غنطلعكم انايا؟ هبط الرابط ياسين باش يطلعوا. ها عند الرابط، ها عند الرابط، ها علقوا، ها علقوا في السقف. ها الروابط غيرهم. ها رابط زيد، هاي رابط زوج ثلاثة أربعة يو قدر كل عشرة روابط. ها اربط يا شيخ كثرت. انا عيطيك نتايا سميتو ياسين، غيعطيك ال live. كيف؟ ياسين خصو يعطيك ال live. لا ما نديرش live. انت خصك تاخذ ال live. كثر خير. لا لا لا، كثر خيره، كثر خيره ال live. لا لا، كثر خيره. علاش؟ واش راه صاري لي؟ رانا غير نقصروا هذا ما كان. سياسيا طلعت قعدت نسمع فيكم برك. هات يا كرام، حشمتي ولا دايرة العجار؟ موسى هلا طلعي طلعي باني. ها؟ طلعي باني في la cam. شكون؟ انت موسى. نطلع انا؟ ايه باني. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله. شفت موسى كيفاش يحبوك؟ ها قلت لك اسيدي كامل يحبوك. اسمع، لو نجيبوا الاخر، لو نجيبوا ياسر تشوفوه تفرجوا فيه. لا بينا موسى ياسر عادي normal يطلع. موسى لا لا، ممنوع من عن باتا. علاش ما دامتك ما تبغيش؟ راهو جاك امينو، تحياتي. راهو جاك امينو. موسى اهلا امينو، اهلا امينو. شك امينو؟ واش الديناصور، واش الديناصور صباح ياكلك ان شاء الله. الديناصور ان شاء الله ياكلك ان شاء الله. الله يكفيك. مرحبا امينو. الله يكفيك. شك امينو؟ صباح ياسين، مليحة؟ خير صباح، الحمد لله خويا، سهل عليك. مليح. شك امينو؟ هاك شوية امينو. اهبط. لا زلق زلق. السيد حطيت له ليزيس. لا لا لا، السيد كبوا له ايزيس في السلم وهبط زلق. زلق السيد. كثرت لهم لا ايزيس في الطريق، زلق رجع من جا. طلع طلع. علاش انت كتضحك؟ لا زيد في الربيع. كتضحك زيد في الربيع. وانا جاي في الصيف مشنف. وانا جاي في الصيف مشنف. الديناصور يا الديناصور نقص شوية. واش بيه واش بيك؟ عرفت الديناصور ياكلك ان شاء الله. نقص شوية قالوا عرفت. واش مين؟ واش حوالك؟ امينو. خير شاك لاباس خير. واش بيك المروكية تي درتينا كاع نسى اليوم، ها واش بيك؟ ما كاينش دريه والله العظيم. اسمع. شحال وانا موسى. كندوي معاك. هلا. عشاش. موسى موسى. هلا هلا. اسمع، هذه راه اللي دخلت هي قابضتنا غير اختي اختي اختي، واش كاين؟ علاك مشكلة وين كي قالت لك يا اختي، قلت لها هي طفلة، خلاص لصقت فيك بلي طفلة، وسنت تقول لها لا لا ماش طفلة. كندوي معاه normal. ألو. بس. مرحبا بك تحياتي، مرحبا. اهلا ياسين. واش اخبارك صاحبي؟ أنا امور مرحبا. هانيه، انت بخير؟ كراك داير موسى، نوال، جماعة أنا الخير مرة. اللي راهم باقيين تحت. ça va. انا محمد، واش راك يا محمد؟ لاباس يا محمد؟ ça va، لاباس. خير. كي راكم؟ والله لا غاية وانتوما؟ والله الحمد ça va. لله. محمد. الحمد لله. محمد. ياسين كراك داير؟ ياسين تزوج. والله بخير الحمد لله، لا لا ما تزوجتش ها. عليك ياسين. مبروك. كيفاش ياسين. حبيت سيف انتم يرحمكم الوالدين، خلونا tranquille، واحد وبراسهم كاو شباب. ها ياسين. يا مبروك. هلا. oui. هاي بالعاني راه يتزعق عليك البارح في هذا ال live تاع منير الزوج، بغات تزوجك بالسيف. قول والله. والله ما حبت تتزوجك بالسيف. كيفاش؟ سقسينا ما دارش live، قلت له تزوج، هذا ما كان. كيفاش؟ لا سيد مسكين راه قاعد عازب، خليه راه بخير عليه. والله هكا براسي راني مليح. زعما لا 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 ابو محمد. سفيان خويا، مرحبا محمد. بك. ابو محمد. امينو وين راه امينو؟ ازرق. امينو راه هبط، دوك الشيء اللي يطلع بالك. يقول لي امينو بلا راضي طلع اليوم. طلع. وراني هنا ما بغيتش، يا انا ما بغيتش. ليكم 60 برود، سفيان قال لكم نزوجوا، انا لكم عليا اليوم، انا حابين تزوجوني بالسيف. اصلا راه متزوج، قلت لكم البارح ما بغاش يفتح. وعليكم السلام يا شهد. مع مراتو. شهد العسل، وعليكم السلام. صاجو راني هنا، مرحبا بك. ما بغاش يفتح ذات live. عسل ما كنتش قاعد وما داير live، مانيش قاعد. ورد ولا محمد؟ ورد ولا محمد؟ شكون اللي وقيل درسها وراك مخبي علينا؟ لا لا ما رانيش مخبي. لا لا دارها بصحته هلا. موسى. اي والله. أنا والله ما خلونا نطلع. خليتوش البارح كيدير live، قالت له شكون؟ ممنوع دير live ياسين، ما خليتو، قلت له ما لا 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 لا، ممنوع ال live والسهريات غير معاه، ونقص les lives ليلة الجماعة وليلة ليا، ونفوتوا الشتاء هكذا ورحمة رب العالمين هي. موسى. عليكم سفيان. قالت له قال لكم في باري نزوجوا ونهربوا، شفتوا كيفاش؟ قلت لكم انا ماشي غنتزوج. كيما قال لك كيما قال لك واحد قال لك نتزوجوا في باري ونهربوا. لا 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 لا، كي ولا ديال باري وزيد زيد سلعه مليح، اي سلعه هنا بارت نديرو زوج ولا ثلاثة منا ويروحوا ليه، يروح به، ايوا السلعة هنا بايره بايره. كيفاش يا موسى؟ يزيد الماء البحر، يزيد الماء البحر، سيد داخل. موسى. انا. ياك على بالك بلي مزوج، ماشي غير انا. ها على بالي هي. ايوا. ياك على بالك عندهم واحد. انا لوجين موش زعما، لوجين موش زعما صح، قلت له هذا اللي اسمه موسى زعما موش زعما صح، اسمه موسى. موسى. انا. واسمه. هاي متزوج انت ولا ماكش متزوج؟ لا لا لا، كاش ما كاين هذا. قال لك مو حديها عرجونه جارت موسى. اه بغيت ندبر لك عروسه منها. في العلمه. منين الساعة منين؟ منا من الارجي. لا من العاصمة. انا كثر خيرك يا ولد عمي، كثر خيرك يا ولدي، من خمنتي. اكرام مرحبا بك. كثر خير. موسى. انا. راه مولاد حلال. لا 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 ولد الحلال ولد الحرام، ما لقيتش نزورك واحدة تقول لك ولد الحرام وكل ولد الحلال. والله صلاة على النبي. هلا هلا موسى، اجي نقول لك هلا. تزوجوا وحده قريبه من الو السلام يعني عليكم. من ولايتك. وعليكم السلام مرحبا لك. لا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اكرام ولا شكون؟ انا ما مرحبا. الصوت يتقطع. روحي لنا المهابل. والو والو. ça va إكرام، كنسمعوك دوي. تسمعوا فيا؟ ويكون سكتو. الو الو. رانا نسمعوا فيك، مرحبا بك معنا. سلام. راهي ساكتة ولا مانيش عارف شغل ساكت. كي تحبي تهضري تفضلي. ياسين موسى oui. يا اخي من الخمنتين كي يجيك بربه ولا يجيك كسكاس تروح تجيبها بالعاصمة، يوصل الصيف تقول لك الناموس البعوض الناموس البعوض السخانه وتجي طايره. يا سيدي تزوج انا مازلت خويا. لا لا خويا نجيبها هنا منا تلاوي البعوض تلاوي الناموس السخانه العقارب الفاعي رحمه ربي العالمين خلاص. على واش بيهم عليه ما يلاويوش؟ جمعت لي لا لا جمعت بابا وماما. لا لا وليدي ما نصبح لاصق صبح حاصل. واش غير حاصل تندب تعرف تندب. الله كيفاش قالت لك وحده موسى، قالت لك الزواج كلشي مكتوب، قالت لك نهار تخاف تحب تتزوج ما تلقاش شكون تقبل بك agressif، قالت لك انت قبيح بزاف. والله قبيح. ياسين نهار تلقى هي راجل الروحه دوك نلقى لها الزوجة ليا. لا تلقى هي راجل تاع نفسها متزوجة هي. قلت لك تبان متزوجة هي. هي كانت متزوجة تمد بنتها ولا كاش اختها ولا جارتها معليش قابل. ايه راهي تسمع فيك normalement. يا دي ياكلك ان شاء الله امينو ان شاء الله ياكلك. خلص اتصالات الجزائر، خلص اتصالات الجزائر، خلص اتصالات الجزائر. امينو اطلع، امينو اطلع. جماعة كاين واحد الصوت راه يتعاود، عنده الصوت راه يتعاود عنده. نطلع الاخر، نطلع الاخر، نطلع الاخر، نطلع. موسى الصوت راه يتعاود عندك، الصوت راه يتعاود عندك. ومحمد يتعاود كل، محمد يتعاود كل. إكرام مرحبا بك معنا، رانا سمعنا، رانا سمعنا. إذا ما راكيش مديرة كيتمان ديري كيتمان، ديري كيتمان. سلام سلام. هلو، كيفاش موسى؟ الصوت يتعاود ولا لا؟ لا لا ماشي تعاود، راهم من عند إكرام بالك. ايه عند إكرام. ايه لازم دير كيتمان. كيف قلت لي يا موسى تاع لي شغل تاع بابا وماما. صحيت، راك عارف العقلية. ما يشرو داو يشرو داو. لا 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 لا، هنا في النت وطايحين خشين وكيهبطوا الواقع كيفاه. مانيش عارف انا شغل بانت لي يشرو داو وما نعرفها. ما يشرو داو لا والو عمي. شفت كيفاش؟ لا لا لا، يزيدوك غير الهم والميزيريه. مرحبا بك سندس إكرام. كيف تسمارك تقول لي ما كله؟ كل واحد يدي من دواره وفصلت الحكاية. كيفاه؟ كل واحد يدي من دواره وفصلت الحكاية. كيفاه؟ بصح انا شغل ما نبغيش دوارك شايف؟ شايف مالا لا وين الميزيريه يا عمي، واحدة من الزوز. oui ياسين. موسى قال لك واحد راك غلط على تاع لهيه، قال لك راهم bien وكلش، راهو من تحت، ها 60 برود، هذا صاحبي سفيان قال لك راك غلط. سفيان قول لا لا معليش غلط، اروح عند جيبها وصلها لدواري وين راني ساكن دوك تشوف غلط ولا مش غلط. انت وتهرب، انت وتهرب بفريستك. فكرة الاخر خويا سفيان، اذا حبيت تطلع معنا مرحبا بك. طلعوا امينو طلعوه. سفيان في ليليا هذا. ياسين الصوت تاعي راه يتعاود ولا لا؟ لا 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 ما يتعاودش مليح. ياسين هما كاتبين القفص الذهبي، وحنا لا لا قلبناه القفص الحديدي. المرأة تدخل للدار لا ما فيها لا طلة لا خرجة لا تسواق، ما كان والو. القفص الحديدي. موسى وين موسى؟ هذه برية، هذه هذا مقال وقيلا. اقرا اقرا ياسين، اقرا اقرا حفظك، اقرا اقرا لك هزك خلينا نقرا. موسى قال لك راهو les femmes نتاع البلاد ديما راقدين حتى 10، حتى 10 تاع الصباح، بصح تاع الخارج، بصح نتاع برا 7 تاع الصباح راهم فاطنين للخدمة والدار. Ils font les papiers sont faits les messages. تهدر تهدر على تهدر تاع الخارج. قالت لك كاين وحيد راهم يصبحوا راقدين. غير حالي قلت لك جماعة ماما وبابا صبحوا راقدين. الدوار يصبحوا ويقعدوا يخدموا الدنيا تا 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 et cetera. هيا كمل. فهمت، اصبر خليني نفهم الساعة ال message ونحكي لكم. كملوا هضروا. هذاك قراه ما استوعبش الفكرة، مازال ما استوعبش الفكرة. صاروا les femmes نتاع لا لاد نتاع البلاد ديما راقدين 10 ياسين، مين تاع برا 7 تاع الصباح ينوضوا يخدموا في الدار. شنو 7؟ شنو 7؟ 7 تاع الصباح. لا توقع قرة، لا كنت على 7 توقع قرة. شنو 7 هذه؟ debout. شنو 7؟ قالت لك 7 راهم debout. ايه 7 تلقى كلشي مريقل، 7 تلقى كلشي، تلقى كلشي مريقل. 10 الغدا واجد، الحية مريقلة في الأمان. جماعة بابا ماما يفطروا على 10. ما حاجة معليش دوك شوية سامي. ها؟ يا موح صاحبي اطلع. قال لك الصوت راه يتعاود. لا لا ما راهش يتعاود، راني بالتليفون راني contrôler فيه. ما يتعاودش، يتعاود هنا بك يا محمد، كان يتعاود تسمع double هنا. ياسين كاين منا من غليزان اللي راه معنا هنا الحاضرين؟ لا لا غليزان ما كانش، غليزان ما كانش، كانت تلمسان بزاف. مراد موسى موسى كان جات انا راهم يقولوا لك نساء تاع الخارج اللي لهيه، قال لك بزاف رجله وفحله وتوقف مع راجلها. ايه مش هكذاك، مش رجله مش كذا، ثم كاين العصا كاين قزوم. صوفيا صاحبي دير مزيان لا حبيت تطلع عاودوا لي. وريتك كيفاش تطلع. اياسين ليه؟ انا شوف موسى، انا ما نكذبش، ما نقدر نقول لك لا، parce que انا ما عشت ليه وما نعرفش العقلية. لا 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 ياسين ليه تاكل تخدم، تاكل تشمر على ذراك، تاكل ما تشمرش تبات بالشر. هنا لا لا، سواء راقد سواء خدام، تاكل عايش فهمت؟ نحترم رايك. هذاك هنا الخبزة بالفرنك والهي بواحد يورو، واحسب انت الحساب وين تروح. ايه درك نستناو كاش واحد من الخارج يطلع معنا يعطينا شوية رايو. سفيان ياسين مع موسى هذا واحد من يطلع. oui عندنا واحد كان يقرا معايا دوكا، طلع فرنسا طبيب الصدر. اول contrat 2600. مرحبا بك معنا سفيان. الو سمعت. الو مرحبا. صاري مرحبا بك. الو الو مرحبا. الو مرحبا. سمعت ياسين؟ الو oui خويا مرحبا. سمعت ياسين يخلص في 2600 يورو، يكمل الشهر يفضل منهم 400 يورو، هذا ما يفضل. عليكم السلام. سفيان مرحبا بك صافي. واش راكم؟ ça va خويا؟ خير لاباس مرحبا. ياسين خويا اكد لي على موسى هذا تكون راه في السوق يعيط. كلش موسى صاحبي هذا تاع مسكرة. واش بيك يا موسى، واش بيك هذا؟ سفيان قدم la voix تاعك شوية. سفيان مرحبا. هلا واش بيك مقلق، واش بيك مقلق خويا؟ ماهيش مقلق، لا ماهيش مقلق يا سفيان، انا مقلق رحمة ربي خلاص، هذه هضرتي. اسمح لي. لا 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 لا، قال لي تدي بالعاصمة. لا لا، هو اش قال لي؟ قال لي تدي بالعاصمة، قلت له ما نديش. قال لي وعلاه؟ قلت له ما يصلحوناش هنا. يا من الخمنطين كيجيك برمون يجيك لا ما تروحش تصلح عليه، لازم هي تجي تصلح عليه، لازم انت تروح. لا لا ما كانش. ايوا اش عاد نروح ليها، حتى هذه فكرة مليحة، ربي يبارك ما شاء الله. عرفت الرجال. لا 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 أستاذ، لا لا، عرفت الرجال يسكن عند نسيبه، ربي يبارك، حتى هذه خدمة مليحة وشريفه ثاني. هذا يرحم والديك. لا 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 لا، ما قلتلكش ترى تكون عند نسيبك، ترى ديال دارك هي خويا، والله كاع راسك في الدوار. لا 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 كثر خير. لا لا لا، نقعد في دوار ورحمة ربي العالمين. يقولوا واش دار لهيه ودم وين عايش في بلاصة. وين راك عايش اخويا؟ وين؟ في بسكرة. متشرفين اخويا، خيار الناس. الله يعزك اخويا العزيز. موسى راه هنا في باريس، سقسي على الناس اللي تما هادو كنت تهضر لي عليهم. شكون وشيه؟ سقسي على النساء، قلت لي دنيا كيف جيت نتزوج من انت، قلت لي ما كان لا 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 كيفاش، قلت لك يطلع واحد مني ويعطينا رايو زعما كيفاش. استنى دوكا الجماعة اللي تقول في فرنسا راني شفناهم في التيك توك، عيط جماعة الحراقين من اللي طلعوا واش يعيطوا لهم؟ يعيطوا لهم بلي دار. لا ماشي بلي دار. اصبر ساعة، ما يبدوهمش بلي دار وبداو les Africains. خلينا يا شيخ فكنا من الموضوع هذا يرحم والديك. صار ما يمدوش les Algériens. يبداو هكا وحنا ما يبداوش الجزائريين طلعوا جدد. شخصية ثانية وحنا سفيان. خويا صح ولا لا؟ سقسيني تشوف يا زين. صح كاين ما يدوش. خويا شوف، كنت راه كما يقول لك كنت واحد واش عطاه ربي ومكتوبه. هادي c'est vrai كاينه منها صح. تحب تزوج في la Chine ولا في الجابون، واش كاتب لك ربي كاتبها لك وخلاص. ياسين oui انت كيفاه جاي من الجزائر، على بالنا قارة الجزائر، الجزائر قارة فيها 2 ملايين واش هكتار كيلومتر، جاي من بلادك ولد بلادك وتعيط له بلي كل واحد هنا من la ville وجاي واحد من الدوار عيط له جبالي، واش جات فيك ربي انت؟ زعما كي قاعد في فرنسا. اسمع لي، كي يجي واحد من فرنسا الجزائر ما يعيطولوش immigré. بصح immigré ماهوش تطيح زعما قيمة، بصح الاخرى لا لا بلي دار لا لا ولا لا باش نتفاهموا. لا لا كيف هي لا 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 immigré كي يعيطوا واحد اساسا ولا واحد علاه. لا لا immigré واش هو؟ دوكا نجي انا عايش في باري، تجيني عيب واحد يقول immigré. انت جايك عيب، بصح هو لا، هو ماهوش عيب، كاين اللي زعما يعطيك قيمة كبيرة، فهمت ولا لا؟ انت سما هذو اللي لا لا مانيش معاك بقى. لا لا بسم الله الرحمن الرحيم. جيت ابليس، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رئيس الابالسه جيت يونس. يزيد اخويا، جاي يونس. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 وعلاه يعيطون بريدار، فهمت ولا لا؟ سفيان لا لا لا، هي بليدار معناتها واش هي بليدار؟ معناتها واحد جا من البلاد. و maigri واش معناتها؟ maigri واش معناتها؟ ما على باليش، ما على باليش. maigri معناتها واحد، maigri واحد يسمى maigri في الخارج، جاي كيما نقولوا، واش راح نقول لك، براني. كي تقول واحد maigri هكا براني. OK، عليكم السلام، فهمت. لا لا لا، قصدي على لا لا لا، نشوف في تقابضوا في التيك توك جماعة، لا. دوكا ماناش في التيك توك، رانا نهضروا بيناتنا رجاله، فهمت كيفاش؟ لا، فهمت اش خايف، فهمت اش خايف، تقابضوا على جال الكلمة هذه. يقولوا لي maigri. ايه. اسمع، كي والله الرجل الجزائري يقولوا لي maigri تغيرني عمري. هي بس مع ابوك مع هو، لا لا لا، هي كاين حاجة هو، لا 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 سفيان، هو كلمة maigri ما يعرفش واش معناتها. فهمت اش قصدي انا؟ لا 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 خويا، لا لا، لازم تخرج من الدوار شوية بيبي العزيز. لا لا خويا العزيز، دواري دواري، الحمد لله رب العالمين. ايوا، ارض ربي كبيرة وارض ربي وكل سبحانه حبيبي العزيز. صحيت. ارض ربي كبيرة وهي كل دوارنا، وين تروح ارض ربي. امينو امينو، كتزوجني من مالي تلقاها روحك ساعة وليدي، راك تتلوى كي الثعبان في الزوره. خليه يزيد يتزوج، خليه يزيد ان شاء الله يتزوج ويدور الدوار. نقول لك يا شي ما تزوج، ما خلاه يتزوج. لا لا سيدي، نحب نتزوج. سفيان سيدي كان راقد. باش نزيد لك حاجة. سفيان كان راقد. انا اسمح لي كلام كبير والله، بنات في راسها في ثاني. اه غادي باش ديرها في راسك منيح، والله العظيم بنات فرنسا ثاني. نقول لك على لا لا زين، نقول لكم سفيان على واه. لا ما تربوش على الدلال، سمعت، ما تربوش على الدلال، على بالهم باللي ثم هو تعري على ذراعك، تاكل مسقي ما تعريش، تقعد في الشر يا اخي، هكذا ولا لا؟ ايوا ثاني انت ما تربتش على الدلال، من بعد كي تجيبها موالفه بالدلال اخويا العزيز، وتسكب قالت الطفلة قبيلة تستنى في القفه وتستنى لك، فهمت؟ فهمت اش قصدي ولا لا؟ فهمت اش قصدي سفيان ولا لا؟ والله فهمت، بصح قال لك ربي خلق وفرق، كيفاش؟ لا لا لا، ها هو ياسين واش قال لي؟ ياسين قال لي تدي جماعة ندبروك من العاصمة، قلت له من العاصمة انا ما نديش، عقليتهم ماهيش كيف كيف، فهمت اش قصدي سفيان؟ وما هدرش على برا، فهمت ولا لا؟ واحد كيفاش الموضوع بدينا، فهمت الموضوع رانا بدينا هنا برك، وما خرجناش من البحر لهيه، فهمت؟ ها يا سيدي سفيان، وكي جيت قلت له انا بالك ندي من هي ولا ما هنا، لا لا قال لي تعليه خطيك منهم، كيفاش دوك انايا ما فهمتش، قلت لك يجي واحد من هنا. ايوا double face، هيا شي double face ولا كيفاه؟ لا لا لا، كيفاش double face؟ لا لا، قلت لك انا واش رايك زعما من هي؟ قلت لي ما كان لاش تديها من هي. هو درك يقول موسى ديها من هي. اسمع درك كيفاش مني هنا؟ قلت لك من العاصمة صاحبي، انت قلت لي لا لا. شكون هذا؟ شكون شبح لينا ياسين؟ شكون شبح لينا طلعوا قال لك طلعني؟ نعم، شبح الليل قال لك طلعني، شكون هذا شبح الليل؟ ما على باليش. شوف ترى الحق عندك ولا ما لحقش؟ راه طلع. مرحبا خويا شبح الليل، تحياتي. الو السلام عليكم. يا فتحه، انا فتحه انت ايش رايك يا موسى؟ يا قال فاتح، طلعنا direct تحت دينا شبح الليل. يقول فتحه اخويا، يقول فتحه، شو شبح الليل؟ رجعت خفاش. اعوذ بالله من الشر الرجيم. ما حبيتش نهضر يا موسى، قلت زعما لا لا كيجي لا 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 كيجي لا لا كيجي طالع كتب فاتح. قلت زعما انا ندير لك surprise. هو معليش اذا اعطاك bloque. لا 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 اعطاك bloque. ما يبلوكينيش ياسين، على بالي بيه ما يبلوكي حتى واحد مسكين. خسران هذه مليح، الخطرة الجاية والله غير الحمد لله. السؤال عليك موسى، لاباس؟ والله غير الحمد لله يا رب العالمين. شكون شفنا تيتو هذا؟ شكون الرابع؟ شكون زيد طلع الرابع ياسين؟ كاين الرابع. لا لا ما كاينش، فيش البلاصة. bon فاتح معنا الموضوع هذا، تفضل. ياسين ياسين، oui. حاب نحكي برك في حكاية البليدار هذا، كيفاه قال له البليدار maigri برك maigri، قال له البليدار شي عيطوا له ال maigri. انا ما نعرف. لا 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 يا شيخ، فات فات البليدار الحراقه. اسمح لي يا موسى برك، موسى موسى اسمح لي. مرحبا. دوك نفهمك. حكاية البليدار هذه حكاية البليدار معناتها واحد جبري كي يطلع لاوروبا جديد يعيطوا له les immigrés تاعنا les anciens، يعيطوا له البليدار. هي على بالي عندي خبر. وهما انا سقسيت وحده قوريه بعجتنا لهنا موسى، قلت لها كيف حكاية البليدار؟ قالت لي non، قالت لي احنا jamais قلنا عليكم les blédards، قالت لي les immigrés تاعكم les anciens يقولوا nouveaux les immigrés يقولوا عليهم les blédards. قالت لي احنا نقولوا les campagnards. قالت لي احنا واحد كيقعد براني يسمى في l'Europe وكيما نقولوا احنا عايش في la campagne يقولوا لهم les campagnards. فهمت؟ بصح خويا من بعد عاود غلطنا كي شغل قال لك maigri يقولوا له blédard، سما maigri يقولوا له جبري. مستحيل. اسمع اسمع، افهم الساعة، افهم الساعة فاتح، افهم الساعة فاتح. السلام عليكم. انا حكمت من الاخر برك، جيت من الاخر انا. على بالي حكمتها من الاخر، وكيف فاهمك سفيان واش هضر باش تفهموا. هرا معليش. دوك انا نفهمك مليح. كلمة blédard واحد جا من البلاد، مش كي تهضر لواحد تقول له شكون هذا يقول لك هذا جاب من البلاد. فهمت كيفاش؟ راك فاهمني قصدي؟ هاني نسمع فيك. تما واش يقولوا؟ يصغروها برك، يقولوا blédard برك، هذا ما كان، يصغروها برك بشوي، يستصغروها شوي. قضية جبري وغرابي والعروبي ما كاش منها هذه direct اخويا العزيز، والله ما كاينه منها. لا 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 لا، دوك على حسب النية. لا شوف شوف، اسمح لي برك، والله اسمح لي اخي نقول لك حاجة. اسمح لي، هي تفضل اخي. كيقول واحد، اسمع، عيب كيقولوا لواحد clando، هذيك عيب. فهمني برك، هذيك طياح. فهمت كيفاش؟ لا لا اسمح لي برك، مش فاهم ولا حاجة. هذيك عيب صاحبي، والله جاي normal، ماشي هي. اسمح لي والله كي نحكي معاك هاني معاك اخي، اسمح لي برك، فاهم ولا حاجة برك. اسمح لي برك، فاهم ولا حاجة برك. شوف دوكا فرق، دوكا كلمة عروبي عيب ماشي عيب، بس على حسب النية. صحيح. كلمة عروبي ماهيش عيب، عربي جبالي كيما يقولوا له عروبي، كيما جبالي ياسين، كيما عيطوا الجباليه. بس على حسب النية اللي نطقت فيها كلمة عروبي، يا استهزاء يا عروبي normal على اساس عربي. بين الشرتين، بين الشرتين فاتحة. فهمت ياسين؟ اسمح لي، شوف فتحة. اخي تفضل. انا قلت لك شوف، انا زي سفيان تعيش قدام la voix تاعك parce que يبان بعيد. ياسين طلع تيتو هذا، ياسين شكون تيتو؟ ياسين طلعوا، ياسين طلع تيتو. بدالها بالواحد، بدالها. خلاص هاي نقول لك ذاك. مرحبا سفيان. اخي تفضل سفيان، تفضل سفيان. بالك موزة. هلا هلا، عندك la voix تاع الشيخ النووي. لا عندك la voix تاع الشيخ النووي، والله العظيم الشيخ النووي راه لا الله يذكره بالخير، الله يذكره بالخير. طالع هابط، طالع هابط، direct ضرب الصباع يخبط في الطاولة، طالع هابط. يا الله اسمع اخويا فتح، والله ما عيب كلمة blédard normal يعني. انا اللي بالفرنسي كنهضر بالعربية مع صحابي يقولوا لي blédard. انا ما نكذبش عليك، انا عيب، انا شوف انا عيب ولا مش عيب، هذه كلمة ما نحبهاش كاع، كلمة blédard. اقول لك يا خويا، كيما اللي قال له اسمع، كيما اللي قال له bonne année هو ذاك، انا كيف صحيت. قالوا غير انت، قالوا bonne année غير انت. ايوه انا والو، هذه كلمة وما نقبلهاش يا blédard. عليكم السلام ناديه. سمعتي فاتحة كيفاش مع الاخر يقول لك الجبايليه هم هبطوا نفسها. هاي كل واحد كيفاه، كل واحد كيفاه على حسب النية، النطق على حسب النية، هذا ما نعرف. باين على حسب النية، كنت واحد كيفاش يقول. هاي وهذه اللي قلتها لك انا، يقولها على حسب النية كما قال لك اخويا. فهمت؟ ايوا سمعتيش فتحه درك كاين واحد ينطقها بعفويه، واحد اكبر باينة بالمراقه. هذه الكلمة شوف، هذه كلمة بليدار انا ما شفتش حتى واحد في العالم نطقها بعفويه، واسمحوا لي انا صراحة شائعة. لا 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 ما ندخلهاش عمي، على بالي على بالي. لا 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 كاينه كلمة اخرى ولا تنطقها، كاينه كلمة اخرى على بالك باللي فيها شبه، فيها شبهات، شبهات. شوف موسى، انا اقسم بالله والله ما على بالي لا لي ما نتنطقش كلمة بليدار لا لوخ. انا كي قال ميغري يقولوا له بليدار حضرت من الاخر. انا قال كي يطلع واحد محمد قلنا له عليكم السلام يا محمد، واش كاين يا محمد؟ ها محمد يا اخي قلنا وعليكم السلام، واش من دراهم هذه يا محمد؟ سلام سندس لاباس. قال لك السلام راهو بالدراهم. لا لا باطل يا ولد عمي باطل. اما نرجعوا للموضوع. فاتحة محمد قالوا لي بغى السلام من بالي. فاتحة اخي موسى افتتاح الجلسة على قال لي ياسين تدي من العاصمة، قلت له ما نديش. قال لي وعلاه؟ قلت له حنجيبها من العاصمة نروح على الدواري ما تقبلش. يا اخي هكذا ولا لا؟ يا اخي على بالك ما عشناش نحن تعبنا. صح صحيت. قلت له اخي من الخمنتين يجيك برمه ولا يجيك كسكاس، فهمت الحكاية. احنا مالفين احنا مالفين بال piste وهما مالفين بالقدرة، احنا مالفين بالحصيده وهما بال gazon. صحيت شفت كيفاه الفرق بعيد. هما اصلا الغبار ما عندهمش، عندهم الريح ما فيش غبرة. وحنا على العام صبر، على العام صبر يعيط يا اخي. ديما تعمل زلنا وحنا عندنا وحنا هما وش يا خويا كيفاه فتح كيفاه ياسين؟ مانيش نحكي لك اخي والله كيما نحكي لك يا ودي عندهم هما وهذه كل سبتك وراك بكري انا الجيروا صاحبي يا استاذ والله العظيم. لا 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 ياسين كاين حاجة ياسين. لا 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 ياسين فتحه. اني على موسى هذا قال لك هما عندهمش الغبار وحنا عندنا الغبار. انت بكري راك بدا يا موسى وش فيه؟ ما فهمتش. لا لا محمد سفيان. لا لا سفيان لا لا سفيان الاخر البنات نتاعكم ما يقبلوناش هنا، فهمت؟ لا ماشي كيف يكون هبطك الدوار انت ما كل صباح تخرج ال village. انا بالعام باش تخرج ال village، بالعام باش تخرج ال village. عندكم كل صباح تهبط ال village، العشية تهبط ال village. هنا عمي قفص حديدي، واش من خرجه واش من دخله هذه؟ ما عندناش. تقبلها ما تقبلهاش المعيشة هذه، هي باينة هذه. سفيانه كل واحد كيف عايش برك. كيما انا par exemple من البرج خويا، دوك فاهمك برك. خيار الناس البرج، خيار الناس. مال على داك النيف على هما حنا البرج بعيدة يا ما هنا برك. لا لا البرج بعيدة، ماهيش بعيد علينا بزاف موسى، كل من لاحظنا. لا لا قصدي بعيدة، قصدي البرج بعيدة على العاصمة بزاف. فهمت واش قصدي انا؟ ها بعيدة سما. ها normalement ما يديش النيف عليها. لا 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 عندي صحاب. لا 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 عندي ياسين فات عندي صحابي من العش، من بلدية العش. استنى بك، اسمح لي برك. اسمح موسى، دوك حنا ياسين سفيان رانا نهضروا بكل شفافية، دوك الواحد ويهضر اش كاين في قلبه. كان نتوسوسوا من بعضنا دوك نهبط انا. لا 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 ما فيها، لا نقول لك انا لا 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 ما توسوس عمي، اللي كاين نقولوه، فهمت الحكاية يا اخي ولا لا؟ ايوا اللي كاين صحيح، باش ما تقوليش لا لا ما حضروش، لا لا حضر ولا ما حضرش، هذه هي عقليتهم، وانا مدخلهم في الواقع وفي المواقع. ولا فاتح في الواقع وفي المواقع. اخي هي الشيخ. الشيخ النووي راه معول يا موسى مش سهل موسى. اسمع سفيان. oui موسى ولا غير المدرسة اللي قرا فيها رابش ولا غير قاري وماحي موسى. لا فتحه دوكا على بال دوكا لا فتح دوكا عرفناهم حتى في المواقع كي يجي يهضر معاك يعود يوزن يعود كيل فيك تقول ما عرفتش مع من يهضر تقول له زوج كلمات يبدا يتفرج فيك كذا. انا اخويا على واه كي حوست واش لقيت؟ الجماعة اللي تسكن في العاصمة كامل اي عاصمة عربية ولا عالمية يحط رواحهم هما الرواء. OK في واشنطن في اي بلاصة شوف ايش يحطوا هما الرواء. انا الحاجة اللي استنتجتها شوف إيه؟ انا الحاجة اللي استنتجتها من العاصمة إيه؟ وربي يسمح لخاوتنا الساعة باش انا قلت انا ما نتوسوسوش من بعضنا. كاين ناس موسى يسكنوا في العاصمة تبان لهم رواحهم راهم محلبين لدرجة ما تصورش. انا قلت كذا فاصيل راك فاهم. تلمو هو حاط روحه محلب ياسر شغل تلمو فوق الارض تقيس ويطير فهمت يا موسى. انا شفت حوايج في العاصمة هو واش يعرف غير capitale برك. هو من Alger ما تحركش من الساز ما تحركش كيما بصح فاتح. لا حنا درنا وهران عندنا باسطير مرتزقة كيما نقولوا ماشي اللي جا زرزروا بريالو. لا عندي جزائرية صح و bien كلش عادي. كاينه فئة منهم صحاب زعما اللي ريش هذوك زعما كاين فتح قرا تعليق تاع امين تيرت. قرا تعليق تاع امين تيرت. شوف واش كان. oui شكون امين تيرت. خاوتي جاتكم على العاصمة واش فيكم؟ العش نتاع الجلفه لا الفوق هاي العش نتاع بلديه العش تبع البرج ودوخنا 14 كيلو على البرج دوخنا شامينو الفوق. واش قالك موسى؟ جات تحرص عليها bien sûr. لا الفوق يا بنات هاني يعني نشبع بشوية. لا اش اس هو راه يحكي en général ما قالش خلاص علاش على l'étranger. لا ما راهوش عليكم موسى ما راهش يهضر على l'étranger. خويا انا والله ماني شكون اللي جبد l'étranger؟ نقول واش دار l'étranger؟ لا ولا لا l'étranger هذا وين نلقاوها اساسا؟ هذه l'euro هذا وين نلقاوه؟ انت لا ياسين تلقى l'euro يطيش في الارض. ما كاينش منها تلقى l'euro يطيش في الارض تخي مولاك تلقى l'étranger هنا ما كاينش l'étranger. لا كاين l'étranger راهم شغل réclamer وقال لك تهضر علينا وعلينا. لا ماهوش عليكم. مانيش عليكم انا وين تلقاهم؟ لا وين تلقاهم؟ ما تلقاهمش. ياسين oui خويا. لا كاين صح كاين عاصمة اصحاب الاحياء الشعبية والقصبه وجامع اليهود وباب الواد وخلي هذوك bien عليهم راه اللي زايدين وعايشين تما ماشي اللي جاو. كنا نهضروا على اللي جاو حنا كنا ثم نسقسيك حاجة موسى برك. تفضل سفيان. دركا اسمح لي برك نهضروا حاجة. سامحني قطعت كلامك. مرحبا تفضل سفيان. اش قلت لي؟ خليه سفيان خليه. لا خليه يكمل. OK كمل فاتح معليش. دوكا كي نهضروا حنا ياسين رانا كامل ولاد الجزائر راك فاهمه. كي نهضروا على الساز ولا نهضروا على الاخر déjà قليل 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 ونشقا ولاش Alger pure فهمتني ياسين؟ ياسين oui خويا فاهمك. نقاش مفتوح عادي. فهمني هذه نقطة أخي، هذه نقطة مش اللي عندهم، مش اللي ساكن في الجزائر كامل كيما نقولوا احنا في العاصمة ولد العاصمة، ولا اللي ساكن في قسنطينة كامل ولد قسنطينة، ولا نروحوا احنا دوكا. أنا دار جدي في قسنطينة وعندنا دار في العاصمة وأمها اشترات في وهران وعندي خاوتي des immigrés، سما دوكا احنا نحسب لك باللي راني منهم كاع. رانا نهضروا على اساس رانا خاوه، رانا نقصروا مع بعضنا واش كاين واش ما كاينش. شكون اللي مريض HS؟ هذه هي. شكون اللي مريض HS؟ انت ولا لا؟ شكون اللي مريض؟ قرات راه شي ياسين. والله اش قال اخويا سفيان؟ موسى قالت لك ما نتسامحش معاك، انت agressif بزاف، قالت لك واعر وقبيح. لا لا مريض بزاف ثاني، انا مريض ما تشوفيني قلت فقش. لا لا قالت شغل معنى مريض، شغل بالمعنى راك قبيح. ايه فهمتك. الشيخ النووي قبيح. لا لا كيفاش تقولي له مريض؟ لا لا راه شغل يهضر في قلبه، خليه السيد يعبر. لا لا مريض، لا لا اذا كان مريض راني نهضر، واذا مانيش مريض راني نهضر. المهم مريض ولا مريض كنا نهضر. صحيت الهضرة نهضر. الانتقاد لازم يكون انتقاد. يا هكذا انت عاصمة، سمعتوا خليونا من عاصمة وفرنسا. سفيان الدوار، تمام الدوار. سيرتي يا خويا قال لك فاتح. اسمع قلت لك كيما قال لك تيرتي واش كيف يا حاجة باينة يا كاين اللي يتقاس وكاين اللي ما يحبش اخويا. يا تيرتي يهديك ربي ما يروحش بالك بعيد، انا غير هنا برك. امين هو ياسين فتح نحل الموضوع هذا نحل تاع الموضوع هذا سي، نحلنا الموضوع هذا على بالك توقع قرة هنا. نحيونا الموضوع هذا ياسين، هذه normalement production هذه، ومن نخلي حوايج نطاف خويا العزيز خلينا. لا لا ما درتش امين ولا العاصمة. حاجة اسمح لي برك، اسمح لي موسى. هذا موسى هذا قال لي يا فاتح لي، قال لي اللي في ولاد العاصمة ما همش فاتح لي في ولاد العاصمة ما همش متكبرين. يا تيرتي امين وانا عشت في العاصمة كنا نحكي لك مخك يشيب على بالك. عليكم السلام امين. ولا ندورها لك، قلت لي دوكا باش نروحوا مع بعضنا تيرتي. رانا ماناش نهضروا، ماناش نهضروا. اسمع لي دير مش كيف كيف يا سمعت السبعي دير مش كيف كيف، فهمت ولا لا؟ معليش يا سيدي، هذا اعطونا موضوع خلاف يا سيدي، في حاجة في الشباب. يا غاشي دوك كاين عقليات، كاين ياسينا ياسينا اش جا نهضروا على بسكره مثلا، نهضروا على بسكره عادي ما عنديش مشكل انا. لا لا قصدي شغل في بسكره هذا شغل ما نهضروا على حتى بلاصة، نهضروا على حاجة اخرى. واش نهضروا على الاخر كيفاش يطيب؟ حكاية وكل بلاد البلاد بسكره عاجي المغاربة دوكا والله برانيه يجوا يسمعوا فينا، والله غير عيب خاوتي والله اللي هو ربي. ما قلنا والو احنا يا سفيان، رانا كل في قفة واحدة، رانا كل خاوه عند ربي. انا خاوه عند ربي. بصح نقول لك حاجة، انت راك عايش في الجزائر اخويا. هي عايش في الجزائر. كاين اللي هنا ورانا مخالطين، رانا مخالطين. الكلام قلت لك زواخه، اكل قلت لك اكرام زواخه. اشوف فاتحة، شوف اكرام واش قالت لك. شوف انا شوف فيها رانا نهضروا ما بين الرجال واش بيك، دقيقة برك. مرحبا اخويا، مرحبا اخويا العزيز. احنا رانا عايشين مع المغاربة، مع التوانسة، مع المغرب العربي الكل، فهمت؟ هذا كاين شي فهمت كيف كون يدخلوا في ال groupe هذا يسمعونا نهضروا العاصمة، نهضروا على بسكره، ونهضروا على الدوار، وعلى عيب علينا normalement la vérité نهضر لكم يا اخي والله غير ماشي عليكم، علينا حنايا. انا ثاني راني معاكم، فهمت؟ ما عندناش حكاية واحدة اخرى هكذا، toujours راني عشت في العاصمة وقل لي قلت لكم. هذه هي يا خويا سفيان اللي حبينا نحوها احنا الجهوية برك. parce que دوكا اسمح لي، تشوف دوكا راكم في الجزائر، راكم ما بيناتكم، تخرج من دار تلقى موسى، تلقى ياسين وكل جزائريين. انا تخرج من دار خويا راني برانيه. احنا اللي رانا نستحملوا اكثر اللي راه عايش في البلاد. على بالك كي يشوفوا match d'Algérie هنايا في فرنسا نحسهم اكثر اللي راهم فيه. فهمتني واش نقصد لك يا موسى؟ فهمتك. احنا عندنا برانية يستشفاو فينا خويا، عندنا برانية كروم. يستشفاو فينا. اسمح لي تشوف، عندنا برانية يستشفاو فينا وحنا اللي رانا نقابلوهم في الخارج. فهمتك. السفراء اللي رانا نقابلوهم. انا كي نشوف خاوتي هكذا يهضروا، واحد على بسكرة، واحد على الجي، واحد منا، والله غير باش نقول لك خويا. سفيان والله باش نقول لك سفيان. ايه شو دوكا شوية قصرنا شوية، من كاين شي برانيه يسمعوا فينا خويا العزيز. فهمت سفيان. يو بلاد كاين حاجة وباهيه وكل مناح وكل 48 ولاية وكل خويا رانا كل 9 شهور، واللي عروبي عروبي، واللي بليدار بليدار، واللي ميغري ميغري، واللي يهودي يهودي، وكل واحد كيفاش خلقو ربي خويا العزيز. فهمت؟ لا ماشي سفيان تولي تبقى algérien في مخك خويا. سفيان نقول لك تروح للخارج وتروح تعيش في لاس فيغاس، تولي عروبي في راسك، قال لك عربي واحد الراس. فهمني سفيان، parce que سفيان ربينا هكذا. سفيان نسمع فيك خويا. اما كاين واحد الفكرة هنا يقول لك هذا بسكري وهذا باتني، يا اخي هكذا ولا لا؟ هذا برايجي، بس كي تخرج تتلاقاو في ولاية اخرى ولا في بلاد اخرى، ما تقولوش هذا ويا بسكري هذا باتني هذا، لا تقولوا هذا جزائري وفلت الحكاية. بصح راكم تهضروا بصح راكم فهمت اش قصدي ولا لا؟ واحد ولد الدوار، واحد الجي. لا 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 ما اسمع اسمع سفيان الموضوع. سفيان يا سفيان رانا بدينا على قضية الزواج. ما تقلقش. لا لا مانيش متقلق. جبدنا ياسين جبد الموضوع على قضية الزواج، قال لي موسى واش ما رايك تدي من العاصمة؟ قلت له ما نديش. قال لي وعلاه؟ قلت له ما يصلحولناش. يا اخي هكذا ولا لا؟ عقليتنا ماش كيف كيف، البيئة اللي عايشين فيها والبيئة اللي عايشين فيها احنا ماش كيف كيف. هي كل صباح تخرج، احنا ما كاش تخرج. لا ما نديهاش من عاصمة، تكون جزائرية برك وخلاص اخويا العزيز. يا فهمني ماش روح. تخاف ربي برك، هذا ما كان. سفيان موسى عادي normal، عندي صحابي من بسكره مدينة من العاصمة وعادي، وكاين من بسكره متزوجين في العاصمة، بصح وينو المشكل؟ انت تقول ما يقدروش ودنيا، انا وشنو فيها بسكره عادي. ياسين منورة. دركا ايش فاتحة؟ راني فاهمك يا موسى، ربي يسمح لك. هو دركا كاين هما المراة عندهم الصباح تخرجوا السوق، العشية تخرج السوق، وما عادي لازم défouler. حنا ما عندناش défouler، تجيبها للحبس، تعرف حبس يعني من 3 شهور 4 شهور ما تخرجش برا، يعني حبس. تعرف حبس عقلية ماش كيف كيف، يعني تجيب تقعد لك هي حبس مولفه مطلوقه تجيبها في الحبس، وانت ماش معيشة، تقول لك هي ماش معيشة وانتوما هذا شيء. غمه اسمع، هي في الحبس وانا gardien. كيفاه؟ هي في الحبس وانا gardien. يا احنا ما عندناش المرة تجيبها للدار في الامان، فضلت الحكاية باش تخرج عندها الطبيب عرس فرح قرح في الامان. فهمت واش قصدي انا؟ هذه بكري يا خويا، هذه خويا موسى. بصح ماشي كامل كل يوم يخرجوا ال marché هذا والتحواس. ما فهمتنيش شي صح؟ والله المشكلة ياسين خرجت المرأة لل marché، والله إلا خرجت الله يسهل. ما عندناش marché ياسين. سفيان اسمع سفيان، نقول لك حاجة خويا مرة سميتي العزيزة، نقول لك حاجة برك بالآخر اسمح لي. والله غير هذه اللي تنوض وتجيب حقها للدار وتروح تخدم normal وحلال وتروح تقضي في ال marché normal عادي يا خويا. روح شوف اللي تسكر عليها عام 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 عامين عامين 3 سنين، ونهار تغيب الوهرن يا درا واش راهي دير من الخنقه بزاف. فهمت؟ لا زين. سفيان انت راك راجع، رجعت واحد ال sujet وحده. المنطقة نتاعنا ما عندناش اللي يخرج، ما اساسا ما عندناش مارشيات، ما عندناش مرا وين تروح، عندها اللي تقري تروح تقري، عندها اللي طبيبه à part ça ما كانش. فهمت واش قصدي ولا لا؟ انت راك جبت واحد تقول تاع جماعة يحزروا، ماش تاع حزاره، ما كانش تروح وندي، ما كانش الخرجه، فهمت واش قصدي ولا لا؟ بلاد خدمة ما عندناش هذا سوق، ما عندناش سواق حنا، فهمت واش قصدي ولا لا؟ انت راك جايبك شو راح تحجرها وتخاف عليها، المراة ما تعش، تقول حتى تعش ديرها 77 باب وتخرج، فهمت؟ اذا تحوس على المراة ديرها 77 باب وتخرج. حكايتها وكل ها؟ هي دوكا حكايتها وكل مراة دوكا بزاف. فهمت واش قصدي ولا لا؟ قلت لك العقلية نتاعهم والعقلية نتاعهم ماناش كيف كيف، ما نتوالموش. لازم لك واحد ما راح احنا في déjà موسى، هي بصح انا ما نديش من جيراننا باش نتفاهموا، ما نديرها من قسنطينه لا من جيراننا، هاي كل واحد حر سيدي دوكا. لا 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 ياسين لا كاين حاجة، كاين عقلية اللي ساكنين برا وحدهم، وكاين في الولاية وحدهم، وكي تخرج ولاية واحدة اخرى وحدهم، فهمت واش قصدي ولا لا؟ oui فهمتك. شاهد العسل مرحبا بك معنا، راهي طلعت معنا واحد الطفلة مانيش عارف واش حابة تحكي، تفضلي معنا شاهد العسل. مرحبا. ولكن سفيان قرا واحد النقص وقرا واحد الفكرة هذيك اللي راك شاك فيها سفيان، المراة من جانب هذاك ما تعش، اذا عسيتها راه روح ضرب بها خير. معليش يا سيدي نخليو هذه بالك عندها اعتراض ولا عندها كاش فكرة، تفضلي معنا شاهد العسل. مرحبا. لا لا مرحبا، لازم فيها اعتراض. الو الو، ما راناش نسمعوا فيك انيسة. السلام. وعليكم السلام، مرحبا بك، عايشك. تفضلي معنا، مرحبا بك معنا في سهرة نقدروا نقولوا زعما الأسبوع ولا سهرة الليلة. المهم مرحبا بك معنا، تفضلي. عندك اعتراض، عندك مناقشة، عندك سؤال، تقدري تشرفينا من وين؟ من قالمة. تحياتنا ناس قالمة أخي الناس. يعيشك. مرحبا بك معنا الأخ سفيان من الجالية الجزائرية المقيمة بالخارج، معنا موسى من مدينة بسكرة، ومعنا فتح ثاني من بسكرة. تفضلي بك معنا، مرحبا. الناس متشرفين. الله يبارك فيك. يعيشك. تفضلوا جماعة، رحبوا بنا مع الأخت من قالمة. لينا أنا هبط باش حتى تطلعي. لينا اطلعي لك نهبط. مرحبا بك الأخت. تفضلي أختي. الو مرحبا، تفضلوا. كي موسى تيسكتي ثاني. شهد العسل تفضلي معنا الناس قالمة، مرحبا بك، تفضلي قولي كلمة باش يسمعوا فيك. سفيان اخويا واحد النهار هكذا في live عند الشريف السطايفي، ما انا هبط موسى، انا هبطت سكتوا الكل وعاد هبطوا الكل. نهار تيديروا لك سهره في بسكرة. راهي طلعت معنا، مرحبا بك ناس العاصمة، تحياتنا ناس باب الزوار. شكون؟ مرحبا. شكون باب الزوار؟ هي لا لا انت العاصمة باب الزوار. مرحبا مرحبا. انا ماشي باب الزوار، انا Alger exact. قالوا باب الزوار. نعم انا ماشي باب الزوار، باب الواد. مرحبا. باب الواد، انا من داي. انا نتحداك من le samedi، اخر كلمة. Exactement. شفتي كيفاش انا نجي برافو، ما تخميش. توصل مرحبا بك معنا، تحياتنا ناس Alger العاصمة، مرحبا بكم. Ça va راكم ملاح؟ والله ça va الحمد الحمد لله، لله. السلام عليكم. الحمد لله يا ربي. عيطتوا على ناس Alger راهم جاوكم، مرحبا بك. مرحبا. لو samedi zéro blindé. مرحبا. وين le samedi سيتي عميروش وين؟ ياسين. samedi exact. oui خويا سفيان. علاش راك تضحك؟ يعطيك غمة، يعطيك غمة امينو. علاه؟ غمة غمة. دراهم ثاني، ضحكة بدراهم. هي جاوكم دوكا من العاصمة يا عبرو. ما هذا. مرحبا باللي جا وجا بس فيها. كيفاه؟ ال sujet اللي كنتو تهضروا عليه دوكا. ها مرحبا. مرحبا. كشي اعتراض، كشي نقاط على الحروف، مرحبا تفضلي. أكليني خليني نهضر بالعقل. مرحبا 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 بك. الله يسلمك وبك يعيشك. يالو. Bon pour le sujet اللي تهضروا عليه راني نهضر. روحي هذيك الخط. ال sujet اللي ما تضحكش ماذا بيك. Bon ال sujet اللي كنتو تهضروا عليه تاع قالوا بلي ما يديهاش من Alger، وبالك دوك كل واحد وفر في حياته. دوك انت بالك ما تديهاش من Alger parce que تحبها غير قاعدة في الدار وما على باليش، بالك واحد اخر يديها تحب تخدم، بالك يديها من بلاصة اللي راك ساكن فيها انت. بالك انت ما تحبهاش تخدم، بالك هو يحبها تخدم، parce que ماشي كامل عندنا mentalité وحده، ماشي كامل. نعم تفضلي، رانا في الاستماع، كملي هضرتك. Parce que ماشي كامل عندنا mentalité وحده وتخمم واحد. Donc انا بالك نحب نكون خدامه، وبالك هو يقول لي ما تخدميش، je préfère انا نقول له genre ما نكملش معاك، ماشي على جال حاجة واحدة اخرى ولا ماشي parce que كاين عباد pour moi انا نعرفهم. Bon كي قبل ما يتزوج بها يقولها بلي تخدمي ومنا ومنا، après مور ما يتزوج بها يدور عليها يقولها ما تخدميش وهكذا. كاين كاين، لا لا كاين بزاف في هذه، عندك حق في هذه، عندك حق بزاف بزاف اللي صراو كيما هكا. انا شايفتها سمعتها هذه الحكاية. لا لا واش راني نهضر، قلت لهم احنا ما يصلحولناش علاوه بحكم المنطقة نتاعنا ما توالمهمش، فهمتوا ولا لا؟ ما كاينش المراة اللي تخدم برا. معليش معليش. انا واش قلت لك؟ ايه مرحبا. كمل هضرتك. فهمتي ولا لا؟ واش نقولوا ما كاينش عندنا السوق باش تخرج المراة، عندنا اذا كانت استاذه تروح تقري، واذا كانت طبيبه ولا فرمليه تروح تخدم، هذا ما كان à part ça. مرحبا. دقيقة. تفضلي. هذه بصح هذه ديالي يزيد فضلك، بصح هذه راك تقول بلي ما تخرجش ولا بالك يكون راجلها ميت، لازم هي تخدم على ولادها كيما ماما، لازم تخدم على ولادها. بلي يكون راجلها ميت وما عندهاش طفل. دقيقة دقيقة، بصح انت واش قلت لي؟ قلت لي ما عندكمش وحدة تخرج لل marché، بالك هي ما عندهاش شكون اللي يصرف عليها، ما عندهاش، بالك لازم تخرج تموت بالشر. قصدي حنا ما عندناش marché. لا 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 لا، قصدي حنا ما فهمتي حنا ما عندناش marché، فهمتي واش قصدي؟ لا حنا فهمتي ولا لا؟ حنا ما عندناش marché. OK راني فاهمه. فهمتي واش قصدي؟ هي ما عندناش البرا نخدم برا، فهمتي واش قصدي ولا لا؟ فهمتي ولا لا؟ الو راك بيقول اليوم. الو ها الو موسى. الو انا لا لا هي لا لا هي قالت لا لا فاتحة هي قالت الكلمة، قالت لك كيف تخرج المراة برا تخدم، عندها حق في هذه. OK قالت لك مادام كيف ما عندكم marché. سفيان اللي يهضر معاك ماشي فاتحة. ماشي لا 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 هو قدامك. لا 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 سفيان معليش استقصي فاتح عندنا marché، فاتح ما عندناش في الدوار. خليني نهضر خليني نهضر خليني نهضر يا موسى. اروح على ذيك. خليني نهضر. روح. دركا راهو موسى هضر لكم على الرأي تاعو الشخصي. هو موسى حسب بحساب تاع يجيب واحدة من العاصمة ما تحملش ال climat اللي رانا عايشين فيها، اللي راهو عايش فيها موسى. يا اخي هكا عايش فيها موسى. انت يا موسى ضريت روحك كي عممت برك، كي قلت ما تقعدناش. هي شو افهمني بك موسى، افهمني. روح. انا نهضر على روحي مثلا نقول ما تحمليش، قادر نعطيك مثلا 90% باللي ما تحملش، لا caractère، لا مثلا انا مزير، كاين اللي راخف، كاين اللي ما على باليش، كاين اللي ouvert، كاين اللي عقليته fermée، كاين اللي ما على باليش، كاين اللي يتقبل، كاين اللي ما يتقبلش. دركا موسى انت حكمت على روحك وجملت كلش، فهمتني؟ فهمتك، فهمتك واش قصدك. هكا موسى، فهمتك، انا فهمتك. انا على قبيلاش قلت لك يا موسى انا راني فاهمك، ربي يسمح لك، فهمتني ولا لا؟ كاين اللي يحسبها بالعامه، فهمتني؟ كاين من العاصمة يروحوا يعيشوا في اضرار مش في بسكره، فاهم ولا لا؟ ولكن لا هو الموضوع على واش نصب على قال لي فات، قال لي موسى ياسين تتزوج انت في العاصمة موسى، قلت له لا ما نديهاش. فهمت؟ انت قلت له انا ما تصلحليش، فهمت؟ ما تصلحليش. يعني بعد ولينا في ما تصلحلناش، صحيت. ايوا، ومن بعد ديتها في راحت لك في ما تصلحلناش، كي قلت ما تصلحلناش حكموا عليك يا موسى، فما حكموا عليك بالاعدام. على بالي ثم اللي وقع، وقع accrochage ثم بعد. فهمتك. ولكن كاين حاجة، كل واحد واش يقرا. فتح الاخر هذه اللي طلعت درك قالت لك هاي الحكاية عندها حق في هذه، ولكن الاخر على سفيان قال لك لا كي تحجروا على المراة وكذا ما على باليش، كي شغل حطنا راح حجرناها على جال باش تخرج. لا، ما كاينش وين تخرج، احنا ما عندناش وين تخرج، ما عندنا لا سوق النساء لا سوق الرجال، ما كانش. ايه عندكم نتوما يعني اخي شفتها ما كانش صح، خلاص ما كانش صح. والله ما كذب عليكم موسى، والله البلاصة اللي يسكن فيها ما كاين marché. زيد يا موسى. لينا وقيلا مانيش نشمر على فخاذي كي لينا كي بن فيغول، مونيا بن فيغول من الصباح جابتها ورايا يا اخي غير الخير. اهبط. الو مرحبا لاباس خير. ما كشاتك الخلعة. لا ما كنتش خلعه لا والو، ولا تكش. لا كل واحد ظروفه، فهمت ولا لا؟ احنا في الدوار ما تصلحش. مرحبا بك معنا، فهمتي شاد العز؟ احنا في الدوار ما تصلحش. لو كان هبطك هنا الرجال ما بغاش يقعدوا هنا. واش دانا المواضيع هذه؟ مالف زكي غني لنا في رحمه ربي طال. لا normal عادي. قول ياسين. لا فتحه عادي. كي تسمعني موسى؟ انا اسمع مرحبا. ودابا الا خديتيها est-ce que ماشي مدينة من غير مدينتك، خصك تديها تما. الو ومن بعد ربيها مزيان، ما تخليهاش تطلع. هذا وين ماناش في الموضوع هذا، يرحم والديك. انت جاي تمسخري. connexion ولا سكتو؟ لا سكتوا. انا جبت واحد الموضوع، فهمت؟ جبت واحد الموضوع قال لك قالت لك قالت لك قالت لك جيبها bébé وربيها عندك باش ما تروحش. سمعت الفتحة؟ وعليكم السلام إكرام. وين موسى؟ لا فاتح ولا هبط؟ سفيان ولا هبط؟ سفيان راه الاخر فاتح هبط. راه هنا فاتح. ولا رقد راح يشرب الماء ويرجع. شهد العسل مرحبا بك معنا. ورشد العسل. شكون يطلع ياسين؟ مانيش عارف خويا، راني نسمع غير في الضحك. معليش نكملوا هضرتنا. روحي. لا ودي سكتوا عليها. اهبط هيا. اهلا مرحبا ياسين، تفضل. فاتح ولا هبطت فاتح؟ اطلع فاتح قال لك راني هبطت. قال لي هبطت. موسى هلا وديك هذا غير الضحك، راكم شاربين. صاي موسى ربي يعيشك صاي. ايش راكم شاربين بن عمي؟ سلامات سلام. نوال خلاص الضحك. الله يجعل الخير. تلتحق معنا ناس العاصمة مرة أخرى. إكرام مرحبا بك، ولا سندس. جماعة اللي يطلع يهضر ولا ما يطلعش، بيسك راهي الغاشي بزاف حاب يطلع والبلاصة ما كانش. OK موسى، oui موسى. أنا نوال. شنو يركبني في الموضوع الزواج؟ انت لا يجوز الزواج بك ياسين. واش موضوع ياسين؟ يلا كملي موضوع. انا جبت لكم موضوع ودويتوا عليه sujet، ودويت جبت لكم sujet ودويتوا عليه موضوع. الله يسهلكم انتم اللي تجيبوا من عندكم. ال sujet ما نعرفش. انا عطيت رايي تاعي. يلا احكي اسكو شي حكاية. تفضلي. اطلع شكون؟ موسى اليك. اليك الخط. اليك الخط موسى. الناس لوساندي تفضلي معنا. مرحبا. شكون طلع؟ حبوا هما يهضروا، خليهم يهضروا هما. لا تفضلي مادام طلعتي. مرحبا. لا مرحبا. لا مرحبا، تفضلي تفضلي اختي تفضلي. انا bon انا هضرت مقبله في الاخر، دوكا كل واحد حر في حياته وكل واحد حر في جو. شي حد واش فهمتك ايه فهمتك. الو مرحبا. طيب شنو يضحكوا؟ شنو يضحك؟ اختي كنضحكوا على موسى، كيعرف يتعامل مع اي واحد، يعني اي موضوع تعطيلو كي normal كيجاوبك. الرابع شكون؟ هو يهضر ما حبش يسكت. طريق مسكين. قول امين. شنو وقع؟ ريال سيدي لا غالب. الرابع شكون؟ الرابع شكون؟ الرابع شكون؟ هاي تلخلق برنيك. سلامات سلامات. هات لو تسمع هات. تعيشوا ما تضحكوش، تعيشوا ما تضحكوش، ما شاء الله. ليلى ولا ديت لك براسك يا ليلى، هطلعي تهضري هطلعي. ساكتين كامل. تقول اسكت انا ساكت، تقول اسكت انا ساكت. اكرام راكي في الاستماع، اذا ما راكيش حتهضري بزاف جماعة حابين يطلعوا. تعالوا مرحبا. انا هنا، رانا هنا. تفضلي. راهي في البير، جيب الماء يا سيدي وترجع. هاي هبطة البير، تجيب الماء وترجع. يا لو حول حول. واش غير بعيدة شمس. ما راهيش تسمع فينا الحصول، معليش. لا لا مرحبا. انا ها شهد العسل مرحبا بك. راكي غير كيما قلتي ما بقاش جملة مفيدة. شنو؟ ما قلتيش ما بقاش جملة مفيدة. مشاركين راكي غير تضحكي. هم باغيين نتزوجوا. باغية تزوجي؟ موسى لا. وشنو؟ تفضلي معنا مرحبا. مالا شنو بغيتي؟ نوال رانا نهضروا قلنا ما نزيدوش نضحكوا دوكا صاي. ويا عسيلة انت اللي مش فاهمة. تفضلي معنا شهد العسل. طلعوا ما تهضروا ما والو، سير زوج طلعوا صاي. ياسين ياسين واش موالفين ياسين؟ نعم يعجبوني يحبوا يطلعوا بصح ما يهضروا. قلت لك انا يعجبوني يقول لك نطلعوا ما يهضروش. وي خويا موسى. جدد جدد. طارق خويا مرحبا بك. شكون طلع؟ لا لا ما طلعش، راني نقرا في ال commentaire بك. مرحبا طارق. خويا مراد تحياتي مرحبا. عود عمي هذا هو نطلع، راني من الصبح يتربي وانا معه. قسما بالله نفسك طاحه فيا. جمالك ولا لا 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 مارون ولا جمالك؟ راني من الصباح وانا ندعي في ربي. يا ود عمي ذي اكرام عطاتني شهوات الدعوة قالت لي شحلك اللي ما طلعتش. يا مراد خرجت فيك والله العظيم اخويا. قلت لي غزاولك. واو. لازمك طبيب ثاني، طالب يكون صحيح ثاني، طالب ماشي تشفيك professionnel في هذا الصوالح. لازم. ايه شكون الاحباب هذا الجدد اللي طلعوا؟ قالت لك اكرام موسى ما خلانيش نهضر. يا اخي الصباح كنت ساكت ياسين، اخي كنت عاقل. عرف قالت لك اني ما سمعتيش، انا شكون نهضر معاه ما كانش نهضر. قالت لك موسى ما خلتنيش نهضر. ايوا يا اخي الصباح ساكت. لا راك داير لها سكوش تاع فمها ولا هو قيله. تاني سكوت شكحله واش transparent كيفاه؟ كان تهدر اشهد، كان تهدر ما سمعتلاش. بالك حشمه. ماش موالفه، ماش موالفه تطلع، عندك حق شهد. روميسة قالت لي اهلا. او على سلام، على سلامتي. الله يسلمك يا روميسة. لو هضرت موسى وراهم سمعوني، وي سمعناكش. السلام عليكم. عليكم السلام. فاتحة سمعتها تهضر، اسمع فاتحة. سمعتها. سمعتها انا ما سمعتهاش. نقص موسيقى مراد، نقص موسيقى مراد. سمعت الفاتحة ما سمعت الفاتحة ما سمعتلاش الفاتحة. اما انا غدوه نروح للطبيب نداوي وزنيه. انا سمعتش اخويا، كون نقول ما سمعتش يضربوني. هذاك سور رب العالمين تقول راهي في بير عياش الله يرحمه. يسنى برك شكون اللي يحوس يتزوج هذا؟ شاهد واقيلا تتزوج شاهد. الو كامل كوباو les mics. ما عرف هربوا كل. الو مرحبا. لا ما هربتش انا موسى، راني هنا معكم، راني واجد. قلت واجد. الفاتحة نسينا تشكرني في المايك. الفاتحة الاخر شاهد قالت لك تتزوج دبروا لها رجل الصحراء. زوجوها دبروا يكون كيفها وخلص. لا انا نقصد، لا موسى نقصتني رجل ولا ايد، انا ماكش تشوف فيا. لا حتى لا فاتحة واش راح نقولها لك؟ نهضر عليكم على رجالك تقيم ولاك. راني نهضر معاك هاتش انا. ايه خلاص بعد راه نحي الحشمة ياسين. ايه لك الخطة يا وليدي، هز امانتك وطير منا. هو نضحك. غير بلا قلبك. لا شو يستنى بالعقل مراد؟ واش يستنى؟ واش يستنى؟ سيد تقلق قال لك غير بالعقل البرك. انا نضحك وين عندي. انا شاد موسى. انا شاد. انا وين ولا شاد؟ oui موسى كندوي معاك. الو داوي. كيفاه؟ فين هي الأمانة اللي يصير في حاله؟ هاي أمانته يروح، واش يدير هنا؟ شنو هي؟ سي جاي أمانته ويروح. موسى لا ها موسى لا تروح انت نهبطوا كاع ولا يتنحاو كاع؟ لا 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 فاتحة جا طلع، فاتح طلع، ها راحوا في جوز، سمعت راحوا في جوز حتى الاخرى هرب. فاتح انا هنا اخي، يعني موسى ما هربتش. ما هربتش انا لا نقول على السرعة تكون راهي، امان تكون راهي هبطت ولا وين راهي؟ والو انا ما عندي حتى امانه لهنا. انا نضحك برا. غير كان الاخر خطبوني حاجة واحدة اخرى. خبطوك واش خطبوك؟ شوفوك لينا من الصباح راهي تشارشي فيا، قالت لك انت اللي حاب تتزوج من الصباح راك تهضر على الزواج. معليش لينا انت لا تقعدي بايره، قولها لينا تقعدي بايره. السلام عليكم. وعليكم السلام ابني، مرحبا مرحبا ابني، مرحبا مرحبا. ربي خير. تفضل تفضل. اشراك وليدي لاباس؟ لاباس يا وليدي لاباس، تفضل تفضل. اربط رجلك ثم واطلع وليدي، اربط. امينو اطلع. امينو معك. الو oui موسى. الو امين وراه هبطت، قالت لك هبطوني موسى من الفوق نطلع. اي كلام، وكتقعدي وحدك الفوق ما تهدريش. لا غالب عندك قرجومتك، لا لا لا، عندها قرجومه فاتحة، عندها قرجومتها بكوشه ما تهدرش. تهدر. طلع. هيا في خاطرك اسكتي. هيا اطلع يا اكرامي. طلعها. اطلعي. طلعي اكرام، طلعي دابا. اكرام كنتسناوك يلا. يا فتحي شكون يطلع قبيلة؟ والله ما على بالي. لا شكون يطلع قبيلة؟ شكون يطلع انا وين؟ والله ما على بالي، كنت مشغولة مع حنا، كنت غادي نتزوج خال الشيباني اللي طلع دابا بغيت نتزوج. الشيباني هذاك حوش شكون؟ قلت هذه هي الهمزة. شكون سندس؟ شكون اللي طلع سندس؟ اطلع بصح ما تقعدوش ساكتين، اهضروا بها ما نحشمش. اوكي. ها اطلع معليش اطلع. هيا نسكت. لا نسكت، اهضر معاها فتح. لك الخط. نهضر. خلاص هي لك الخط. طيب خلاص ساكت. انا فهمتها، على بالي مش امين، هو مالي صوت رقيق. قالت لك شهد تمثل. مراد عليك ساكت يا مراد، نحي المايك. شكون السس السب؟ كمل السب وخلاص، حافظ القط وخلاص. نهربوا في القطوط ولا واش؟ تشيرشي قال لك هزه باش نقلع. انا تشيرشي شو خزر فيا كمي وانا نهز ونقلع. ايش قال لك تيارتي؟ قال لي هز وقلع. هز وقلع واش؟ سيدي خدم التهريب. لا سيدي خدم التهريب زعما. ايه على بالي، يقصد على امان شي. ايه فهمتو. واش سيدي خدم التهريب؟ هاي يا سيدي طلعوا لنا. والله لا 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 لا، شتي طلعوا لنا الزبير هذا اللي يهضر من الصباح جايبها ورايا. الزبير هذا تاع اسمه لينا، وقيل الزبير ماهوش اسمها لينا، انا نسميه الزبير. اطلعي. موسى طلع اكرام يا سيدي. هلا يلا دوي، كان شي موضوع. كان موضوع ما كانش موضوع. كان موضوع ما كانش موضوع. موضوع normal. يا اي مشكلة نحل الموضوع ندير خبط. انا معك، انا اسكت. طلعت هذه ساكتين. كنت الزهرة تقول اسكت. هلا جماعة، عطوها دقيقة صمت خلوها بتحكي. شكون اللي خلاها تحكي يا مراد؟ مانيش عارف، هذا اللي حشمت قالت لك خليني بين نطلع وحدي. كثروا مراد، كاينه لينا تدافع عليها لتحت. مراد راهي عندها محاميه لتحت، الزبير ولد لينا ولا لينا مرت الزبير، راهي لتحت تدافع عليها من صباح تريكلامي. مزايد واحد محامي واحد فريد، ها ترجعوا زوز، هذه جنايات. ايه مرة قول لها قعدي ثم. ولا تطلعين تيري عليك. اشتري يا مرادة. يا مرادة. يقول العب وشي قول العب. مراد قول العب وشي شي هذه. واه القاموس العربي ما كانش. موسى هذا وين راه صدق وقيله؟ لا لا ما طلعش خلاص هرب، ما طلعش خلاص هرب. واش طلعتك السخانه؟ معناها حسبتني ميتور ولا واش؟ قلت طلعت. إكرام مرحبا بك معنا. سلام موسى. إكرام إذا راكي تهضري ما رانيش نسمعو فيك. نزيد نقطع الحسنة تاني أيام بعد. هاي خلاص خلوها شرا تهضر، قلت لكم اقعدوا ساكتين وانا نهضر يا سيدي. مرحبا بك معنا، ها كاين راهم سكتوا، تفضلي. سلام. سلام المرة الثالثة. سلام. تفضلي ما رانيش نسمعو إكرام. ممكن عندها خلل في الانترنت او شيء من هذا القبيل. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا فاتح، مرحبا. لاباس؟ هيا اهدر يا سيدي. هاي couper ال micro، couper ال micro. هيا اهدري. الو مكرم. وكان رقدت في الدروج يا خوتي، هجروني هبطة. واش قلت موسى؟ وكان رقدت في الدروج تاع السلو، رقدت اجروني هبطة، اجروا اجري يا اخوات، حجري. نجري بلا الكول والريحه انا. هذه ضربه تاع واحد دايخ ماشي تاع واحد راقد. وانا من صباح نستنى وخلف في الطريق ومنا ما فهمت والو. يا ربي. هاي واه يا ربي، هذا ما سمعنا. هاي يا سيدي. انا coupé. هيا الو. هذيك ماشي كرام، ممكن هي شي وحده خلاف، مانيش عارف شكون. نقولها يا ياسين. هي اللي عندها problème في المايك. لا اكرام ما كتبت لنا درك في ال commentaire، قالت لنا هذيك وحده اخرى. خطيها sinon كون طالع هي ما تقدرش تهضر، ما تقدرش تكتب، راهي ما تكون واحدة خلاف. اكرام راهي هبطت. اي موسى خلاص نحي المايك. هذه صد الحيط، عمك صد الحيط، خايف انا اشوفها. كنت عاطيها لظهرك. صحيت حريم الناس، ما حارم الناس يا ولد عمي. دعم البرد راه يقطع برا. ما دخلتش. عادي. راني مازال برا انا. واش راك تصيد؟ لا طلعت راني في غير رجال. روحت. دي ود البرد كارثة راه عندهم هنا. بصحتك البرد. اديش كلام معاك، اديش كلام معاك. اديش كلام معاك. دي برد واعر ولا هنايا ولد عمي. اقسم بالله غير انت اللي طلعتي. اكرام قال له مانيش انا اللي حنطلع، كذابه. لا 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 استنى. قال لك بدر الدين. لا بدر الدين قال اكرام استعرف بك ديتيهم على رسم. سبحان الله. كيف عاود. قال هذا بدر الدين قال لك اكرام مستعرف بك ديتيهم على رسم. سبحان الله. كسر بدر الدين واش راه يقول اكرام من قبل كي يدخل جديد، قال لها انت يا طفل، وراه شغل هي اللي حابة تطلع شغل باش تهضر معاه. مرحبا بك معنا اكرام. Normalement هذه اكرام تاع دوكا. ها ايوا قلت لكم جيت نهبلكم شوية. اكرام مرحبا بك معنا، تحياتي. راه الصوت تاعك بعيد، جربي قدمي الميكروفون ولا ديري بالهاتف. OK الو هكا هكا راه نسمعوا فيك. مرحبا بك معنا، تحياتي. الله يسلمك، واش راكم ça va؟ Ça va شوية الحمد لله. لا الحمد لله. ما راناش نسمعوا، مازال راح الصوت. Ça va الحمد لله، وانتوما؟ الصوت راه يتقطع. الو زيدي قدمي، رانا نسمع بصح ضعيف. الو الو هكا رانا نسمعوا bien. مرحبا بك معنا، تحياتنا الناس ببلواد. الله يسلمك، واش راكم ça va؟ الله يبارك فيك، ça va الحمد لله يعيشك. الحمد لله. وحبيت نطلع برك على جال هذا بدرولة ولتحت. OK تفضلي. هو يقول بلي انا ولاد وزوج. قال لك راهو يمد مايك الختو تهضر. واش كاين هذا؟ واش بدرو هذا؟ سيري عارفك ولا سير صاحبتك؟ او ما نعرفوش jamais، la première fois نشوفو. راني قلت له اذا كنت راجل وفحل واللي جابوك فحوله اطلع لهنا وهضر. ما تحلفيش فيه، معليش خليه يهضر، هو شغل normal وشغل عادي. لا ما يهضرش non. انا قلت له انا فحله واللي جابوني فحوله، قلت له اذا كنت راجل اطلع. هو يسمع فيا. قال ما يقدرش يطلع بالك، حنا كنجربوا نعطيوه الرابط ونشوفوا معاه كيفاش. صح معليش، خلي له قدمي له message و ça y est، ماشي problème. هيا قدمي له message باش ما راهش طالع. اذا جا فحل يطلع. الصوت تاعك راه راح. الو oui Oui تفضلي، مرحبا بك معنا. قلت لك انا ما عندي حتى message. نقول لك شوفي عاودي ولي النقطة اللي كنتي بها مقبل، parce que كنا نسمعوك غاية. هكا راه مليح. قلت لك ما عندي حتى message، اذا جا صح راجل يطلع يواجهني. لا اتقي، ما تقوليش اذا جا صح راجل، normal قولي يطلع واجهني و ça y est. اذا جا فحل والله غير ما نهضر، اذا جا صح راجل يطلع. معليش دوكا انت كي طلعتي اول مرة باش قلت طلعتي محرشه، مليح قلبك يا سيدي، يا حبيب الناس، اول مرة الصوت تاعك. الصوت تاعك راه عاود راه. الو oui تفضلي. قلت لك اول مرة طلعتي معانا normal، راه حبيب الناس، كوني gentille. كيفاش راكي توري لهم directement في العين الحمراء؟ الصوت راه فيه مشكل. الو oui هكا اقعدي كيما راكي هكا بعد. قلت لك والله قلقني والله، دير روحك في بلاصتي. قلقاك معليش، انت قولوا له قولي له OK و ça y est. المهم راني قلت له اذا كانت هو يقول لك ليس ما يقال يستحق الرد. هذه هي، mais اذا كان راني قلت اذا كان صح راجل يطلع لهنايا. راه عاود قال لك كي شغل نواجهك باش نولي راجل، عجب. هو قال لك انا راني لا معليش، كوني شغل مسامحة وعاديه ما كان والو. وواحد اسلوبك ما ترفع من قيمتك ولا تزيد قيمتك. انا قلت له انا حبيت تطلع بصح شغل انت باينة باللي طفله، مش راح يقول لك انت طفل بالسيف، هذه راهي سر وحده تعرفك ولا واحد يعرفك. باينة exactement. كي قال لي باب الواد قلت له oui باب الواد، قلت له déjà يعرفني كامل. الصوت راح يتقطع اكرام. الو oui oui هكا قعدي كيما راكي هكا بل ما تحركيش. قال لي الو oui الو الو. راكي بال kit ولا بالتليفون؟ تقدري تنحيهم، جربي بالك ما يتعاودش الصوت عندك. مرحبا. هلو. نحيت هكا. ايه ممكن الانترنت اللي راه يراه، بقى نفس المشكل شغل يروح ويجي. انا problème. جربي قدميه لي. هكا ممكن راها خلف هكا، انا نسمع فيك. Oui تفضلي. قلت لك قال لي باب الواد وكما قلت له اصلا اللي يعرفوني لهنا على بالهم بلي نسكن في باب الواد، ماشي حاجة جديدة ولا bizarre، فهمت؟ نعم. هذه انا قلت له. نسقسيك انت عندك اخ اسمه كريم؟ مانيش نسمع فيك. قلت لك لا، كي قال لي كريم قلت له لا عندي خويا اسمه قدور. فهمت؟ لا وهي بصح انت عندك خوك اسمه كريم ولا لا؟ لا ما عندكش. اما لا راه غلط في l'adresse، قول له راك غلط خويا وصاي وما كاع حتى مشكل. لا انا طلعت على جال الهضرة تاعو الزايدة، فهمت؟ صار يا سيدي ما طلعتيش عندنا في القناة ترحبي بينا وتهضري معانا وتقدمي لنا تحية، صار طلعتي على جالته باش شفت ياسين. والله معليش يا سيدي sincère، مرحبا بك وتحياتنا ليك واحلى بصمة، الله يحفظك. يعيشك. كثري ما تكثريش من الميلكا برك، OK؟ يا خلاص d'accord باش ما يطلع لك السكر. قعدي حقله. راه كامل هنا يحبوك في القناة، المتابعين كامل يحبوك وراهم يقولوا لك بلا بيك شغل السهرة ما تحلاش، راهم يقدموا لك احر التهاني. يحفظهم كامل. الله يبارك فيك، يعيشك يا سيدي. ناس باب الواد. Oui سلعة ça va شوية. الله تكوني بخير ان شاء الله يا ربي. وانا قلت لي عندي هذا بدر ولا ما على باليش طفله اسكولت. ياسين oui خويا فاتح قالت لي دوكا نطلع ونقول اهدي تحياتي الى فاتح ومنا ما قالتش. اهدي له تحيات. لا بالك راهي هبطت. يا قلقتوها يا جدكم، قلقتوها. مسكينه وهبطت. معليش قول لها كبري قلبك برك، السيد راه غلط وخلاص. قال لك اكرام راكي شاركتي في الكاميرا العاشوريه، راه غير كان يتمسخر معاك وانت يا شغل قلقتي، راه يقول لنا صباح على خير. الو oui رانا معاك. قال لك راكي شاركتي في الكاميرا العاشوريه. راه لعب لك، شتي كيف بين راه يقصر معاك انت شغل تم. وسعي قلبك يا سيدي. ولا تحوسي على المنجل؟ لا الملكة، خصك الملكة يا مالك غادي عاقلة هكا سيدي. شفتي كيفاش نديرو الكاميرا عاشوريه وكلش بصحتك. يبارك فيك، الله يعيشك. الو واش تحكوا؟ انا طلعت وانا وموسى وانا كاع هربوا. لا راهم هنا يستناو فيك باش كنت حابين نقدم لك شغل الخط ليك، راهم هنا كامل. مرحبا بك. زعما هضروا نحشم. لا ما تحشميش، مرحبا بك، تفضلي. صح معاك موسى، صح هضروا بالخط معاها سيدي. هاي بالواحد وليك موسى اولا. هاي هدا معاك الاخرى فاتح اللي طلعت على رجالو، فاتح عليك الخط. فاتح اكرام. نعم كنا متخبيين منك برك. حاشمين. تفرجت تشارشي، هزت العصا جات طالعه، هزت الهراوه. اخويا طلعت الدبز انا. اتقابل direct. عندها rancune كبير ثانية، عنده عام ولا عامين. فتح ربه. ما فاتح وساكت برك، وساكت فاتح برك. هذا انا قلت رقدت. الو مرحبا. اكرام راه جاك فاتح. فاتح. خويا جاك فاتحي، هذيك الخطة فاتحي. افتح قلبك normal. يا مراد اني 10 ما تدوخش. الو oui. الو oui. الو رجلي المايك. الو ماني نسمع في والو يا موسى. الو تسمع ولا ما تسمعش؟ ساعة انا اسمع فيك انا فاتح. الصوت تاعها راه بعيد. يا وزهري صوت تاع بعيد. ايه صوت معوجة من بكري، من بكري معوجة. هيا مرتو انترنت تاعها فيها مشكل ولا كاش حاجة. سيلينا مرحبا بك معنا، تحياتنا الناس الجلفه، مرحبا بك معنا. نقول لك وعليكم السلام، مرحبا بك. نقول لك صباح الخير سيلينا، نقول لك صباح الخير. راح نتقابلوا خير على السلام وبردة السلام. قول لها صباح الليل خير. لا لا صباح الخير، ما بقاش صباح الليل. صراحة حشمت c'est pour ça هبطت تحكي معكم في les commentaires. هاي هبطت لتحت. قالك محمد علاه هبطني. محمد العلمة قالها علاش هبطتي؟ علاش هبطت؟ انا قلت في بالي عشان يطلع هو. هطلع انت ابو محمد، اطلع انت. سلوم صاحبي. دقيقة صمت يا جماعة. يا ويلي يا ويلي حشمت. إكرام يا ويلي حشمت. إكرام قالت لك حشمت. اي لا تحشم، قول لها راكي مع خوتك normal. قالت لك يا يما حشمة. في les commentaires تبرد لك هو كي تطلع خويا لا غالب، اسمح لي. هذا هذا حق واعر. لا لا محمد، النهار الاول والثاني والثالثة هو ما تقدرش، من بعد خلاص. صح bon سامحوني جماعة، باك راح نديرو السبيان دوك نسكتو حنا كامل، راح نسقسيهم نشوف شكون اللي راهم معنا هنا كامل في les commentaires. Bon تفضلوا معنا جماعة، رانا في 13 الله يبارك، كل واحد يعلق برقم ولاية. يلا تفضلوا باش نعرفوا شكون راهو معنا. ابداو جماعة سطيف. لا لا بدا من جماعة الاضرار. نعود للبث، مرحبا بكم. السلام عليكم، راه معنا غير هنا مراد. يلا يلا الرابط، هيا سلوم. مراد ما رانيش نسمع فيك، ممكن راك غالق الميكروفون. الشعب كاع هبط. كي يطلعوا في بعضهم، كي يهبطوا يهبطوا ضربة واحدة. موسى راه عاود جا صاحبي. لا ياسين. مرحبا موسى. واش كان bloqué واش؟ كاينه وحده حابة تطلع بصح ما دارتش autoriser الميكروفون والكاميرا. تروح دير autoriser في الجوجل. راه c'est bon كون تدخل المرة الاولى ما ديرش autoriser ça y est، لازم تعاود تنحي الكروم وتثبتو من راه جديد. تنحي الكروم. الكرام معاك وطلعوا مرحبا. هيا محمد، هاي السلوم، جيب معاك كرام وروح. اطلعي كرام، اطلعي normal عادي. هيا شوفي ولا تعرفي بإكرام، شوفوا كيفاش قالت لهم هيا موح وسندس ولينا طلعوا هضروا معايا باه ما تحشمش. هي شغل كي لقات واحد عندها حجمك. عندها حق. صح، هادي عندها حق. على الاقل يطلع معها الاخر، طفله واحدة نوال ولا الاخرى ولا سندس. ايه شغل يطلعوا معاها طفله واحدة باينة تحشم. اطلعي كرام، انا الفوق، اطلعي برك. الاخرى هرب. مراد وهنا عاود طلع. لا فاتح هبط. انا جيت التليفون طفالي لا غالب. معليش والله لا طفى. موح سندس ما تقدرش تطلع. سندس قالت كنا نطلع غير في العشية. العشية مدميه. ممنوع. عشية مدميه. الحاصل انني راح نتحرك، راح نخلي لكم الروابط هنا، ها مسلالم غير هما. لا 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 لا، لا راح نرقد على روحي. ليلة سعيدة يا جماعة. محمد محمد. راك تهبط تروح ال live باش يكون في علمك. ما كاش منها. ايه اما انا نقعد صابر وخلاص. خلاص صحيت حتى يرجع ياسين. وين رايح موسى؟ مازال الوقت. موسى مازال الوقت. عندي rendez-vous مع الرقاد. راك تعبان. هلا تاريح راك بايت. زين حتى انا كان بايت، كنت نطلب الزهر ونبات. اي والله يا هو كنت شايف الزهر تاعي ونرقد، هذاك هو نبات قد جيت سوا انا سمس شنو الساعة لو كان روحكم الربعة واش من ساعة. حي انا زعما راني قاعد برا normal، وانت عاد راك راقد في منام سابع، راه قريب تدخل في منام سابع. يا باش غير راقد في طوبيل في الدفار حمد ربي خلاص. اش سندس؟ لا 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 كاين شي يطلع وحشم مني، ما لا نروح نرقد على روحي هما يطلعوا، فهمت؟ لا لا موسى انت ماهوش حشماني منك، حشماني مني انا، صافي انا نروح. لا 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 التاريخ هذه لا لا انت ما تكثرش الهضرة ولا تكثر الهضرة، لا لا ريح. واه خسر عليك يا موسى. ممنوع في الليل عندك قصدي يا سندس، فهمت يا سندس؟ قصدي في الليل برك تطلعي في الليل، هذا واش قصدي انا. ها شفت واش قالت كروميسه على عم محمد، شفت؟ ها بدات تشر اللي بعد، ها بدات تشر، فهم روحك يا محمد. خلاص هي تبع لي autoriser. كي تجيك المرة الاولى بعد تدخلي الرابط يديك ل Google Chrome، تيجيك ال plaque هذيك زرقاء، حط الاسم تاعك وديري autoriser الكاميرا، autoriser الميكروفون باش تقدري. ان شاء الله ان شاء الله سندس، ان شاء الله سندس. هيا يا جماعة تصبحوا على خير، ليلة سعيدة، تهلاو في بعضكم. ماشي جاي عندك يا موسى وانت هارب. موسى نتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله. عندكم تقابضوا. شكون هذا؟ فتحه. موسى فتحه. فتحه هلا. ما كاش اللي يتخابط اليوم هنا. تقابضوش ما تخابشوش. لا لا راني هنا سلك بيناتهم. خلاص ابو حمد الاخر، انا خايف على ولد بلادي كان عارف ال milieu كيف راه يمشي في لا علي. ما تخافش روح. ايه موسى هلا هلا. وراك رايح؟ رقد هكذا انت وجه الهم جيت. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله الشيطان، حسيت كفاك. انا يونس. بسم الله الرحمن الرحيم. اش راك تسمي؟ رئيس الامارسه، رئيس الامارسه عند ياسين. اليوم ما تفراش، اليوم ما تفراش. على بالك نروح راه dormi و ça y est vous êtes dormi و bonne nuit تصبحوا على خير وفريتها ورايح. انا قلت لا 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 انت على ما تجيش دقيقة برك، زيد دقيقة وانا نهرب، دقيقة برك. يعني شكا يونس؟ والله غالب يا ياسين. ça va شوية؟ ça va خويا الحمد لله. ناس طيب واش اخبارك؟ ربي يهنيك خويا ياسين والله غافي. الله يعيشك خويا، بارك الله فيكم، مرحبا بك عندي صاحبي. راك جوز، راك في الصالون خويا. ربي يحفظك خويا العزيز، merci beaucoup. عندك نقول لهم واش راك ترقد صح؟ نرقد. شوف الساعة، انت رقدت سمعت النوم وجيت درك. ما رقدتش انا والله، كيف رايح لل privé تقول لهم رايح نرقد ذا زعما. privé درك تقي privé واخا كيبدا مع المغرب، privé نبدا مع المغرب. شنو نبدا درك ال privé؟ دوك الرقاد شنو تتوسخرش. راه تمعشق موسى normal يا ولد. ايه تمعشق، ايه يقول لك تمعشق مع المغرب حتى العشاء، فهمت؟ من بعد تبدا السهريه خلاص كملت التمعشيق، فهمت الحكاية؟ تعشقوا على الثلاثة، تعشقوا على الثلاثة. هذا الشيطان ياسين. يونس بسم الله الرحمن الرحيم. تعشقوا درك على الثلاثة. صار اللي طويل والله. لا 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 خويا، خويا كيف دابا معانا يتعشى بعد يبدا يتعشق. ايه عسير. كيفاش نستنى؟ شوف نبدا نستنى من الستة حتى 3 باش نتمعشق. تسخر بيا انا، خلينا يونس. بريتها اخوك فلاح بكري جا طالع، فلاح بكري جا طالع. كيفاه؟ فريتها بكري جا طالع. يا بالي بيك قافز والله، ربي يبارك ما شاء الله. لا زعما لا لا زعما راح تمعشق درك، قاعد للدرك يا اخي. انا سمعت رقاد وجيت. وقت خير الشيخ. شفت كيفاه؟ وراهم جماعة راحوا كامل. وعرف كل راحوا. انت تطلع لا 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 عباك النوم وانت ماكش لابس الاخر، ماكش لابس كلشي ما يعرفوك، لابس لي قشاب وجا تزادم يهربوك كل. الله والو خويا. ربي يغفر لك. يا بني يا الخوا تصبحوا على خير. نروح نرقد الكل. ياسين تهلا في روحك. ربي فاهمني. لا لا ربي ممكن درك برك. واش سهرك الثلاثة برك؟ عساس ماكش عساس، عساس ماكش عساس. اني مضرور يا موسى، اني مضرور. شو مضرور؟ يا اخي راح مضرور. مضرور من قلبي. يا اخي رحت. وين راحت؟ قالوا لي رحت. لا رحت ما انا قلت مضروب. انا قلت له خلاص في غيرها. اسمع انا ما قلت اللي في يدي في الجيب نجبد لك 10 قول. على لا لا هذيك لا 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 على هذيك كان واحد نقول لك 1 2 3 4 عباك بلي على بالي بلي كل عندكم 10 10 كلها. 10 10 10 10 مش 10 تفوت. لا لا خلينا لا 10 الواجد. انا واجدين ديما واجدين كي الصرف تاع الدراري الصغار هاك تاكل الحلوة تفضل هاك. شوف كيف كاين الخير ربي يقويه ان شاء الله. امين ان شاء الله. عباك انا السيد عباك واش اعتزل ال milieu، رجع من الاخوة ورجع. السي شريف اللي ما بانش. شريف ما بانش. ما بانش يا خويا، ربي يجيب الخير. امين ان شاء الله. هيا bonne nuit موسى. على خير. هلا على خير ياسين، تهلا في روحك. سعيدة. شكون اللي مات هذاك؟ شكون؟ روح ربي يرحمه غدا. ربي يرحمه محمد. يا جماعة تصبحوا على خير. هات العمر هذا، هات العمر هذا، اطلع. يخلص لك الدم ان شاء الله علينا، يخلص لك ان شاء الله الدم ونمد لك من دمي انا. ربي يرحمه محمد. ربي يرحمه كل سندس. سمعتي لينا؟ ربي ينشف لك الدم ويمد لك من دمي انا. هيا محمد وراك؟ ها مراد، مراد قالك جاوب رميسة، ما قالك جيبي. بصحتك، بصحتك لينا. هذا مدو الجيراني، هذا بنت جارتنا وخا تخص الدم نمدلها. واش موسى؟ هذا هربوا كله، زنقوا بلاك. هذا روح نروح يونس راح قال راح نرقد. مراد هنا؟ مراد فوق. هذا وين طلع؟ وياسين مرحبا بك. الو مرحبا، مرحبا مراد. اباك عمرك يا ياسين، هذا كي دخلت انت دخلت انا. ما عرف شكون عمره طويل، انت ولا هو؟ يا ودي حتى انت ربي يطول عمرك يا موسى. هلا هيا ليلة سعيدة وعابدة وعلجية معاكم الكل. موسى والله فيهم لا مسنين جيت زمان. بالك جماعة كانوا حابين يرقدوا بالك. يا ابن عمي ثلاثة. ايه صاحبي رانا صرنا صاحبي ال live راح فيه 3 سوايع الله يبارك. ايه ثلاثة عمي تتمسخرش. والله ايه خلاص ماشي مشكل، كاش week-end ولا نعاودوها ما كاش حتى problème. ان شاء الله. لا لا عادي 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 ياسين. ان شاء الله في وقت نعاودوها وراها مشكل. خلاص الله يا اخي. يا جماعة راكم تراضيين، راكم بها كامل، واحد ما عنده يتراجع مع واحد ولا. شوف قلت لك ليلة سعيدة بالصباح ويسمع فيها واش لينا يا اخي لاباس. خلاص يا سيدي ان شاء الله ربي يفرقنا بلا ذنوب، وراكم مشرفينا القناة، انتم عائلتي الكبيرة الله يبارك. مرحبا بكم وحقكم علي يا سيدي. ليلة سعيدة سندس ازلت سمتي تاع الطاجه هذه ازل. هيا الحمد لله يا سيدي كي راكم متراضين، واحد ما عنده مشكل مع واحد. لا ما كاش مشكل يا شيخ، يا شيخ ما كاش مشكل. هيا بيا الحمد لله. ما كاينش حتى مشكل ابن عمي. هيا OK. لازم يا شيخ لازم نديروا شوية عركة باش تحلى على البشر، لازم شوية. موضوع من عندك انت. هو اذا كدور عليا انا خلت عليك. لا شغل موضوع في الشباب كاين شغل يقدروا نتناقشوا فيه وشغل bien. خلاص غادي ندبرك la liste 20 موضوع ونحطها صحيح. اكرم لي يا ابن عمي وقلت سلام بيك. هكا خويا موسى، هكا خويا مراد. صحيح. ايوا وعليكم السلام يا اكرم. ان شاء الله تصبحوا على خير وليلة زوينة وسعيدة، وليلة سعيدة وغرب القعيده. لا دينا ياسين اقرا commentaire تاع ليلى واش قالت لك؟ قالت لك شوف ياسين كنت تكون normal mais كي سمعت موسى يهضر على بنات العاصمة هذا ما كان. لا غير يقصر غير يقصر. ليلى دوك نهم كنت تعرف المنطقة تاعي تهزي صباطك شوف حتى تجري حتى يردك البحر، انا البحر فهمتي؟ هيا مع السلامة يا المنتخب. موسى اخويا غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. هاي صباح على خير. صح.